مساء الخير واهلا بكم وهذه الحلقه الجديده في حوارنا الممتد مع الاستاذ محمد حسن هيكل. في هذه الحلقه نتحدث عن الوضع في العالم، هل نحن بصدد نظام عالمي جديد ام نحن بصدد تغير في قياده العالم؟ ما هو شكل العالم بمنظومه الجديد؟ كيسنجر له كتاب أخير حول النظام العالمي. ما تأثير كل هذه التغيرات علينا؟ هل لنا دور في هذا النظام الجديد أم نحن كمنطقة عربية إسلامية نبقى على الهامش ننتظر القائد الجديد لهذا النظام العالمي دون أن يكون لنا دور في تشكيله أو في حتى تأثيراته الجديدة؟ عن هذا الأمر وأيضا عن أشياء أخرى كثيرة نتحدث في هذه الحلقة مع الأستاذ محمد حسن هيكل. مساء الخير يا أستاذ. أهلا بك يا لميس. وحضرتك بتقرأ كتاب كيسنجر؟ أنا خلصته. كتاب كيسنجر ذا وورلد أوردر بيتكلم عن النظام العالمي اللي احنا بنشوف فيه. جوابا على سؤالك، اللي احنا بنشوفه مشهد معقد جدا. الحاجة الأولانية أن هناك نظاما قديما يسقط، مش بيسقط فعلا، بدت بيتداعى قدام عينينا، بيسقط لأنه لم يعد يتفق مع كل الحقائق الموجبة لنشأة وقوة النظم. هنتكلم فيها بالتفصيل. فقد صلاحيته، تقدر تقول انك قدام نظام فقد صلاحيته، بيتشكل نظام جديد يلائم مواصفات غير محددة، لأن احنا مقبلين على عالم مليء بالمتغيرات. أنا كنت بتابع اللي انتوا في الأمم المتحدة في الجمعية العامة، في اجتماع الجمعية العامة، بتابع من القاهرة طول الأسبوع اللي فات، والحقيقة كنت بتابع قضيتين. القضية الأولى اللي حاصل في الأمم المتحدة. اللي حاصل في الأمم المتحدة أنا كنت معتقد ولا أزال معتقد إنه في هذه الدورة وهي مخصصة للإرهاب، يعني كله حاصل في العالم العربي، نحن موضوع هذه الدورة تقريبا، نحن نحاكم في هذه الدورة تقريبا. وأنا قلت لك الكلام ده الأسبوع اللي فات. وأنا بتابع تصرفات الوفود كنت عاوز إنه كل البشر اللي هناك في نيويورك يدركوا إنه نحن نحن في وضع في منتهى الخطورة. احنا تقريبا بنجري وراء قطار يتحرك في محطة، وهذه المحطة ممكن نسميها محطة العصر. وإذا لم نلحق بهذا القطار ولو بالأخيرة بالعربية الأخيرة، إذا لم نلحق فقد خرجنا خارج الزمن وخارج التاريخ على الأقل باعتقادي إلى 100 سنة، لغاية ما تشكل أشياء وتختلف. لكن سوف ينظم العالم بما فيه شؤوننا وإحنا في غيابنا تماما. إحنا غير موجودين، نحن موضوعين على ترابيزة عمليات، ولا نعلم خبرة الطبيب اللي بقى لنا عملية، ولا نعلم أمراضنا إيه بالظبط. وفي حد تقريبا بيشتغل علينا في مسرح جراحة واحنا لا عارفين حاجه، ولكن مستسلمين مخدرين، وحد ماسك مشارط جنبنا كده وبتصرف زي ما هو عايز. وليس لنا راي، يعني ليس لنا باع ان نحدد الجراحه دي. احنا طلعنا نفسنا من حاجات كتير قوي. لكن الحاجه الثانيه كمان في دلائل تغير العصور. انا عاصرت، وانا حتى من اول ما بدينا نخش اول مدارس، انه انجلترا هي الامبراطوريه التي لا تغرب عنها الشمس. مظبوط. انا في صبايا سمعت عبد الوهاب بيغني في الاذاعه المصريه اغنيه متاخده من قصيده شوقي اسمها اعلى اولها يعني اعلى الممالك ما كرسيه الماء وما سياسته بالحق شماء، يا اخوه المنش حياكم ابوتكم، حلاكم ابوتكم ما لم يطوق به الابناء اباؤه. احنا كنا بنغني الامبراطوريه وبنقول لا تغيب عنا الشمس. الجمعه دي طول ما انتوا موجودين في الامم المتحده في استفتاء بقى له مشي، وبصرف النظر ما تهمنيش نتيجه استفتاء اسكتلندا، استفتاء اسكتلندا ان هنا وصلنا من الامبراطوريه التي تغيب عليها الشمس الى المركز الامبراطوري نفسه، يبقى او لا يبقى، حتى ببقائه. وبالنسب اللي احنا شايفينها في الاستفتاء شيء ما انكسر في المملكه المتحده، شيء ما طرح موضوع مهم جدا، وهو موضوع انفصال اسكتلندا عن انجلترا،
وهو بعد 300 سنة بيعاد النظر في أقوى إمبراطورية، واحدة من أقوى الإمبراطوريات شافها التاريخ. وبنتكلم على هل تبقى في حدود إنجلترا ولا ولا اسكتلندا. وأنا معتقد إنه هذا سوف يقود إلى تطورات كبيرة جدا. أولها ان انا مستعد اقول انه انجلترا لن تبقى في البحر الابيض، بمعنى انه اول اثار هتظهر انه اسبانيا هتقول جبل طارق خلاص خلصنا بقى، خلصنا. اذا كان في حق تقرير مصير لاسكتلندا جايين تاخدوا حته في اسبانيا عشان تقولوا لي الامبراطوريه، فانت الاسبوع ده كان موجود زي ما بقول لك في تغييرات كبيره قوي حاصله قدامنا. انتوا كنتوا موجودين في الامم المتحده وفي متغيرات حاصله. بتيجي تقولي ايه المتغيرات الحاصله؟ بتقولي النظام العالمي. علينا ان نسال انفسنا ما هي مبررات او اسباب او دواعي قيام نظام. قيام نظام او تغيير النظم، عاده النظم الدوليه، احنا مش فيناش نظم دوليه كتير قوي. اما تقولي نظام عالمي انت الحقيقه بتتكلمي على منذ عرفنا خريطه العالم. احنا عرفنا خريطه العالم كله بعد اكتشافات، بعد عصر الاكتشافات. قبل كده كان في عرفنا امبراطوريات زي الامبراطوريه الرومانيه مثلا، عرفنا امبراطوريات اخرى زي المغول والامبراطوريه العثمانيه. لكن لاول مره كنا بقينا نتكلم على نظام عالمي يمكن ان يقوم بعد ان اصبح هناك عالم نستطيع ان نراه، اللي هو عصر الكتشوفات. لكن لغايه ما القوى الامريكيه اكدت نفسها، لغايه ما نابليون هزم، لغايه ما حصل مؤتمر فيينا بعد هزيمه نابليون واعاده تقسيم العالم بشكل او اخر، او تقسيم مناطق النفوذ في التوازنات الدوليه، اللي هو عصر تاليران وميترنيخ والدنيا. تقدري تقولي ان فكره نظام عالمي بدات تقوم بشكل او اخر بعد الامم المتحده. صحيح بقى في نظم مهيمنه، شفنا الامبراطوريه البريطانيه وفرنسا مع بعض ما مظبوط، شفنا المانيا تشالنجينج النظام ده، شفنا امريكا تشالنجينج ده، شفنا روسيا تشالنجينج ده بتتحدى ده. لكن ما شفناش ابدا شكل تنظيم عالمي الا لما جت سان فرانسيسكو، لما جت الدول المنتصره في الحرب العالميه الثانيه كلها اجتمعت في سان فرانسيسكو، طلعت ميثاق الامم المتحده، فبقينا بنتكلم على نظام عالمي. العالم كله، خريطه العالم كله موجوده قدامنا، دوله كلها. لكن في مشكله، دوله كلها موجوده ممثله في الامم المتحده، واحنا موجودين كنا مؤثرين او وقتها كمان. يعني كان في ممثل مصر في سان فرانسيسكو، عبد الحميد بدوي، واحد من ارقى العقليات القانونيه في تقريبا في عصره في كله. فانت هنا بدات النظم العالميه. هذا النظام اللي في الامم المتحده لازم نوصله كويس قوي، لانه النظم تتغير ايه لما تتغير حقائق القوه. النظام اللي احنا شفناه في الامم المتحده قام لأن الدول المنتصره الاربعه اللي اصبحت عندها قوه نوويه بقت هي الاعضاء الدائمين في الامم المتحده، وهم اللي ماسكين النظام كويس قوي. ففي نظام الامم المتحده ما نشأ كده، كنا معقولين الى حد ما. لكن بدأت تحصل تغييرات، القوى الامريكيه بدأت تزيد، القوى الروسيه بدأت تنافسها. احنا في العالم الثالث عملنا مركز مهم قوي. تقدري تقولي نظام الامم المتحده فات في عده مراحل. انا مش عاوز اتقل على الناس، لكن انا عارف ان انت بتحبي حاجات اخباريه، لكن انا نفسي قوي لانه مهم جدا ان احنا نبقى عارفين متابعين. فانا نظام الامم المتحده تعرض لعده حاجات اضعفته في الاخر، محتاج نظره ثانيه في حقائق القوه. يعني لانه ابتدى في الاول الدول الاربعه الخمسه دائمه العضويه، بعدين بدا امريكا تاكد نفوذها اكثر في وقت ايزنهاور، وبعدين بدت روسيا تنافس في عصر خروشوف بعد ما راح ستالين، وبعدين بدينا احنا في السويس في العالم الثالث خدنا كل اغلبيه في الامم المتحده وحاولنا ان نحكم بها في العالم، تؤثر بها في العالم. وبعدين ظهر انه القوى النوويه في السويس والانذارات النوويه والحاجات دي كلها رجعت تاني انجلترا وفرنسا وانجلترا وامريكا، امريكا وروسيا الاتحاد السوفيتي يعني بقوا هم اعمده النظام. ومشي هذا الوضع، وقع الاتحاد السوفيتي بقى في عمود واحد، بقى في عمود واحد. حاول هذا العمود انه يشتغل، ما قدرش لوحده، ما قدرش لانه عبء اكبر منه. وبالتالي بدا، وبعدين في نفس الوقت بقى في قوة أخرى بتطلع. في أوروبا في قوة ألمانيا، في آسيا في قوة الصين. قوة ألمانيا أنا بعتقد أنها
نموذج ينبغي محدش اولا يقول لي انه والله المانيا التغييرات اللي حاصله في القارات دي، يعني امريكا لسه بالقوى النوويه مش موضوع، لن تستعمل القوى النوويه، القوى الاقتصاديه التكنولوجيه، الى امريكا لا تزال هي اكبر مجدد في القوى التكنولوجيه، لكن في شفت حاصل في اوروبا. طلع المانيا بقوه متزايده جدا. في اسيا طلع الصين هذا الشهر، الصين بانتاجها انا قلت لك متجاوزه انتاج الامريكي. احنا قدام حقائق جديده لابد. الحاجه الثالثه ان روسيا اللي خرجت من الحرب البارده وسقوط الاتحاد السوفيتي جريحه جدا، جريحه لانه سقوطها كان مهين الى الدرجه لا تسمح لزعيم يجيء في روسيا بوتين او غيره بعد المهانه بتاعت ناس زي يلتسن في وقت السقوط. اي حد هيجي في روسيا لابد له ان يعيد تضميد الجرح اللي نشأ بالطريقه دي. الطريقه اللي وقع بيها الاتحاد السوفيتي انه انت قوه عظمى راح توقع مره واحده، اخذتي امتداداتها، اخذتي جزء من الوطن، اخذتي جزء من الثروات. في 10,000 مصنع اتشالوا من روسيا في هذه الفتره طلعوا بره. لكن يا استاذ، اذا كنت حضرتك بتشهد بوادر لنظام عالمي جديد، ايه اسباب انهيار النظام القديم؟ يعني المستعمرات احنا عارفين كانت بتنهار لانها لما تتوسع قوي انت وتنهار في النهايه. طبعا. يعني اول حاجه افتكر دايما انه لما يبقى نظام قائم على قوه وهذه القوه بتقع، فاول شيء على طول اول تاثير على النظام اللي هي بتحكم بمقتضاه. هذه سبب اول. حاجه الثانيه انه في تغييرات في العالم لم تكن تخطر لنا ببال، لكنه هذه التغييرات تؤكد نفسها كل يوم. انت لما كيسنجر كاتب كتاب انت اشرتي اليه وهو بيتكلم عن سقوط الدولة، فكرة الدولة الوطنية داخل حدود المستقلة كما تصورها مؤتمر وستفاليا في القرن ال 16 ولا 17. بس مش هو ده فكرة الجلوباليزم؟ يعني لا، ما احنا ما كملناش. لا كملناش. انا بقول لك طيب، اذا كان مواقع القوى بتتغير، إذا كانت فكرة الدولة، أنت ما تيجي تقول استفاليا والدولة اللي سقطت، الدولة المستقلة سقطت للدولة المستقلة. الدولة المستقلة سقطت لأنها أصبحت مكشوفة بالكامل، مكشوفة قدام المواصلات، مكشوفة قدام نظام مالي عالمي. يا ستي احنا في الرياضة حتى بقى في، أنا بلاقي أحفادي بيكلموني على ميسي، حاجة اسمها ميسي ده مسألة بكورة بتخض. فانت قدام نظام عالمي، قدام وضع عالمي، بقى الفن بقى عالمي، الاتصال بقى عالمي، الرياضه بقت عالميه، اسواق المال بقت عالميه. ما هي دي العولمه اللي باعها الامريكان او اللي روجها، هي دي فكره العولمه التي روجها. لا الامريكان ما روجوهاش، هذه حقائق تطور. زي ما تقولي يعني اذا كان الناس ما تقدريش تنسبي تطورات العصر الى بلد بعينه، كل العالم شارك في هذا التطور اللي احنا بنتكلم عليه. اما تيجي تتكلمي على وسائل الاتصال، صحيح ان الامريكان عملوا دور مهم جدا، لكن بننسى انه في دول كتير قوي، في شعوب كتير جدا ساهمت في هذا، من اول ماركوني لغايه ما انت شائي. يعني العلم والمعرفه وشيوع العلم وشيوع المعرفه بيمكن دول كتير جدا ان تدخل في السباق على التطور، وهذا السباق على التطور وعلى خصوصا في مجال التكنولوجيا ادى الى سقوط الدوله. طب هل سقوط الدوله ده عايز اقول ايه؟ سقوط الدوله مش معناها انه ان الدوله بشكلها القديم لم تعد قادره انها تتكلم على السوفرينتي. انا هقول لك حاجه، أنا بعتقد إنه من أخطر حاجات كانت بتواجهنا، وأنا يعني أسمح نفسي إن أنا بعت المذكرة بكاملة بتاعت الأمم المتحدة، البحث الكامل اللي عملوا شارك فيه واحد زي سحنون مثلا سفير جزائري. عملوا الأمم المتحدة اعتمدت سنة 2009 حاجة اسمها حق التدخل، the responsibility to protect، حق التدخل للحماية. بعد ما حصل اللي حصل في رواندا وفي مذابح وبتاع، سواء بأغراض طيبة أو لأغراض سيئة، الأمم المتحدة أجابت سياسة مهمة جدا نحن لم نتنبه لها، وهي the right to protect. طلعوا القرار the right to protect الذي يعني أنه من حق مجتمع الدول أن يتدخل في أي بلد
بمقتضى الميثاق إذا وجد تجاوزا يؤثر على تصوراته. دايما بنعرف ان المبادئ كويسه جدا، المبادئ بتتغير، لكن بنعرف ان المبادئ ايضا وسيله من وسائل القوى الكبرى تستغلها. يعني انت بتستعمل النهارده ضدك حقوق الانسان، يستعمل ضدك سياده القانون. قبل كده استعمل الديمقراطيه، فالحرب كانت كلها باسم الديمقراطيه. النهارده مش بس بقت الحروب، انت النهارده انا في مواجهه تدخل حق مجتمع الدول ان يتدخل، ومين بيمثل مجتمع الدول؟ الاقوياء، ويتدخل في شأنك شئت او لم تشائي، وبنص القانون، بنص ميثاق الامم المتحده. يعني حضرتك بتقولي ان حقوق الانسان والديمقراطيه وغيره هي دي ادوات بتستخدمها الدول الاقوى؟ مش ضروري، لا خلي بالك، انا عايز اقول لك الادوات ما نبص لهاش البصه القاطعه بتاعت مارجريت تاتشر كده. شوفي شوفي المبادئ لها سلطان ادبي كويس قوي، لكن باستمرار القوه تحتاج الى غطاء اخلاقي. اما تيجي تقولي والله انا هحارب الحرب العالميه الاولى عشان المستعمرات، ما صحش. يجي يقولوا لا والله ده عشان استقلال الشعوب، ويجي ويلسون، رئيس ويلسون، يحط نقط ويلسون 14 وواحد ناس زي سعد زغلول وناس زي الشريف حسين ومن تتصوري. يتصور ده كلام جد. بينسوا انه في فرق بين اعلام ترفع كشعارات فوق معارك القوه، وانه ما اذا كانت هذه الشعارات صحيحه ولا لا، اقصد تستعمل في مكانها ولا لا. لكن عاوزين نعرف الاصل صحيح، الشعارات صحيح تعبر عن رغبه، لكن استخدامها في اي وقت هو التدخل. حق التدخل لما تقولي حق التدخل زي لا مثلا كان حصل في رواندا، كان بشع، 2 ديكتاتوريين، واحد هنا وواحد هنا، ومذبحه راح فيها 2 مليون، والدنيا كانت مقلوبه فيها. لكن هذا الذي حدث بقى في بعد رواندا في المجتمع الدولي في صيحه بتقول والله ليس من حق اي دوله تتصرف داخل حدودها كما تشاء سلطتها، لا، مجتمع الدول له حق يتدخل بالحق الاخلاقي. بس الحق الاخلاقي ده لا يندرج على الجميع، يعني يندرج على البعض، لا يندرج على اسرائيل مثلا. كل قانون لا ينطبق الا على الاقوياء. باشا خلينا نتكلم مع الاسف الشديد من الحقائق الموجوده في طول التاريخ الانساني ان القانون ليحمي الضعفاء، اما الاقوياء فهم قادرين على حمايه انفسهم. طب حضرتك ذكرت اسكتلندا كاحد دلائل استني خليني اقول لك ان تقرير حق التدخل ده انا كنت بقول لك بعته لحد، انا سمحت لنفسي ان ابعته للفريق السيسي للرئيس، كان وقتها في وزاره الدفاع، وانا كان يعني والتقرير كان عندي بنصه قد كده، لانه ده مهم جدا في معرفه. انا يمكن كان عنده، يمكن كان خارجيه، يمكن ادوات تانية، لكن انا وانا بقرا التقرير اللي عامله سحنون ومجموعه الامم المتحده واللي اتخذ على اساسه القرار، انا كنت مخضوض بحقيقي، ولانه في حقوق للتدخل، وانا نفسي نبقى شوفي في فرق ان حد يتدخل عنك بالقوه بس، لكن كل الناس هتدخل عندك بذرائع الاخلاق وبذرائع القانون. فعليك ان تكوني متنبهه الى انه ما فيش حد هيجي في لحظه من اللحظات وعلى غير الانتظار ويفاجئك بذرائع انت لا تتوقعيها. تيجي لي اسكتلندا بقى، تكلمي عن اسكتلندا. اسكتلندا ظاهره مهمه جدا في اعتقادي في تآكل الامبراطور. انا فاكر هقول لك حاجتين بسرعه قبل ما نخرج على الفاصل. ما اعرفش ليه انت بتختار دايما تقولي نخرج على الفاصل، ما ندخل على الفاصل. طيب حاضر. النقطه الاولانيه انه هقول لك حاجه غريبه او مضحكه يمكن. طول الاسبوع ده وانا ببص في حكايه اسكتلندا وبتذكر الامبراطوريه التي لا تغيب عنها الشمس، وبتذكر اغنيه عبد الوهاب اللي في ذهني، والله اعلى الممالك ما كرسيه الماء، على الامبراطوريه سيده البحار. بفتكر حاجه غريبه قوي حصلت لي. بفتكر ان كنت في تايلاند، كنت في تايلاند في سيام وقتها بذلك الوقت، بغطي راجع بالحرب الكوريه الاولى، من حرب الكوريه الاولى، وقفت في تايلاند شويه. تايلاند كان فيها انقلابات كتير قوي، الصبح الاسطول يستولي على السلطه في بانكوك، وبالليل الجيش يسترد البيت. ودخلنا 4-5 ايام، والعاصمه زي الكره ما بين الاسطول والطابقه. انا موجود بغطي مع المراسلين. جيت يوم من الايام
في نازل في لوكاندا اسمها البينونسولا، قلت بديتي اتوسخت، فاديتها لواحد اسمه رام سفراجي بفرش في اللوكاندا، كانت وقتها غلبانه يعني. قلت له هل ممكن تعملي فيها حاجه؟ قال لي امال. والراجل الحقيقه كان ودود معايا جدا، انا مش شرق وهو مش شرق واحنا مضطهدين وهم مضطهدين. خد بدلتي وجابها لي الصبحيه. مسكت البدله كده، ايه ده؟ قال لي حطيناها في مكنه الغسيل وتكوناها وقتها مكن جديد، ده مكن امريكي جديد، واحنا هنعملها. بصيت البدله لا تصلح. لا مش لا تصلح، كشت اللي قد كده بقت قد كده. قلت له انا نازل. عارفه ايه؟ انا طول ما انا بشوف الامبراطوريه البريطانيه وهي بتحصل لها اللي حصل ده ويستفتى، ده احنا كنا بنطلب منها الاستقلال وكنا بنطلب منها مش عارف ايه، وهي السيده وهي اعلى الممالك. الان من التابعين لها او التابعون لا يطلبون الاستقلال منها، وكنا احنا بنطلب احنا بنطلب. وبعدين اذا بها النهارده شرينكينج قدامي بتنكمش كده، حصل لها اتغسلت، دخلت هي زي البدله يعني، بقت قد كده زي البدله. كشت. مش معقول الكلام. بس اسكتلندا نفس، يعني هل هي نفس نموذج اوكرانيا؟ هل هي نفس نموذج عاوز اقول لك حاجه، انه المملكه المتحده نشات تقريبا في الوقت اللي نشات فيه روسيا، في الوقت اللي نشات فيه اوكرانيا وروسيا، من 300 سنه بالظبط، في وقت فلاديمير، زي في اليزابيث، في وقت اليزابيث والستتين ماري الوحدة بين البلدين تمت. والغريبة جدا ان الدولة الروسية نشأت في كييف، اي في اوكرانيا اولا، وبعدين لقت العاصمة، اختاروا العاصمة في كييف، وبعدها معرضة للغزو فراحوا موسكو. البلدين نشأوا في نفس الوقت. واحدة النهاردة بتعمل لها الاستفتاء، واحدة النهاردة بينكر حق اهلها. يعني لو تيجي في اوكرانيا مثلا وتقولي والله هنعمل استفتاء، لو تيجي بشكل او اخر تدرسي التاريخ، لو تيجي لكن انت المساله مساله انك انت فرحت انك في الحرب البارده مزعتي روسيا، شلتي الامبراطوريه، وده حق صحيح. في دول كان لازم تستقل، لاتفيا، استونيا، كل هذه دول صالحه للاستقلال وكانت مستقله، لكن جت دخلوها في الاتحاد السوفيتي بالقوه، حتى فنلندا يعني. فدي كويس، مفهوم قوي انها تطلع. لكن بلد اوروبا الغربيه الشرقيه، المجر، رومانيا، كلها لها حق. لكن لما تيجي بلد زي اوكرانيا كانت محتاجه انك تشوفي العالم كله يشوف وسيله. وقتها الاتحاد السوفيتي ما كانش قادر يدافع عن نفسه. وقتها يلتسن رئيس الاتحاد السوفيتي كان سكران طول الوقت. وقتها الامريكان كانوا مستقويين متصورين انهم على وشك ان يتملكوا العالم كله. وفي النتيجه انه الاتحاد السوفيتي وهين وهو يسقط بطريقه جارحه لا يمكن يسقط عليها. انت بتكلميني على كتاب كيسنجر، انا عاوز الفت نظرك لانه في حاجه اهم من كتاب كيسنجر. انا بتصور جورج كينان، سمعتي اسمه انت؟ ده الراجل اللي وضع سياسه احتواء الاتحاد السوفيتي. كتب مذكره، طبقا لمذكرته كتب مذكره الرئيس بوش، قال له من فضلك القوى العظمى والامبراطوريه حين نراها تسقط ينبغي ان نحاول علاج آثار النفسية لسقوطها، ينبغي أن نرعاها، ينبغي أن نحاسب عليها، لأنها هترجع لتنتقم لسبب واحد. دي مش دول ضعيفة، دول عندها كل مقومات القوة. فإذا جينا في لحظة معينة وتعاملنا معها بمنطق الإهانة لن تنسى، وسوف تعود ذات يوم، وسوف تعود أكثر شراسة مما كانت. فمن فضلك، ما كان وقتها بوش عاوز يوصل حائط الصواريخ لغاية حدود الدولة الجديدة، وصلوه فعلا. وكينان بيصرخ من هذا. الامريكان قالوا والله احنا حاطين حائط الصواريخ عشان ايران، وقع الامر عشان تخلص على الاتحاد السوفيتي بالكامل. فانت هنا في دولة امبراطورية، في عوامل التغيير اللي احنا بنشوفها، في امبراطورية عائدة، قوة عظمى عائدة، انت اقصيتيها من قيادة النظام العالمي، حاولت تجامليها على حساب حقائق القوة. تعملي بوتين كويس وتحطي صوره وروحوا له وزوروه، لكن هذا لا يغني عن حقيقة القوة. بس هو بعد إذن حضرتك يعني أوباما والغرب كله مستمر في إهانة روسيا عن طريق العقوبات، عن طريق شوفي في لا يزال. شوفي إيه،
لما بتقع قوه حتى في النظام العالمي في كل حتى، خلي بالك انه ليس مجرد تغيير موازين القوى تقوم انت تقولي لا خلاص اتغيرت ما بقتش انت خلصنا. لا، انت بتاخدي فتره لا تسلمي بالجديد وتستمري على المنهج القديم، لكن استمرارك في القديم بيقل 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 مع الايام لغايه ما تيجي يوم تعترفي. وده اللي احنا شايفينه. بمعنى ايه؟ بمعنى ان احنا الناس اللي بينكروا انه في قوة ظاهرة، خدي المانيا، الناس اللي بينكروا انه في قوة ظاهرة لها الحق في ان تكون موجودة في قيادة النظام عالمي جديد. ودولة زي الصين، دولة بقى جاي، دولة زي المانيا جايه تقولي لي انه فرنسا عضو في الكبار في الاعضاء الدائمين في الامم المتحدة، وتقولي ان المانيا ما تبقاش هنا. عليكي، انا بعتقد جزء من اللي احنا شايفينه قدامنا انه في نظام يسقط لانه بقى مجافي على نحو ما لحقائق القوة في العالم، ولا يمكن ان يقوم نظام يحكم العالم الا اذا كان متسقا مع حقائق القوة فيه. بس حضرتك ذكرت في بداية، وبرضه قبل ما نخرج فاصل، حضرتك ذكرت في بداية الحلقة حاجتين، اسكتلند وأيضا اجتماعات الأمم المتحدة. مشهد أوباما يقود مجلس الأمن في اجتماع السكيورتي أو اجتماع الذي يتحدث عن الإرهاب، ويقود مجلس الأمن في اجتماع الذي يتحدث عن الإرهاب. هل ده مشهد قيادة العالم؟ هل ده مشهد تمسك الكبار بالنظام العالمي؟ أرجوكي تفرقي بين أن يقود وبين أن يرأس. أن يقود بتتكلمي على حد يعترف له عنده ما يؤهله وعنده وراه سكسسز وعوامل قوة يقود. لكن بتيجي كمان واحد يرأس، الرئاسة بروتوكولية. هذا اجتماع هو دعا إليه، هذا هو عضو في الأعضاء الدائمين. على في كل الأحوال أمريكا لا تزال هي البلد الأقوى في العالم على الأقل تكنولوجيا. في تحديات صحيح لكن لا تزال ثابتة. لكن هذه الرئاسة تجيء إليه بالبروتوكول الطبيعي والتقليدي، وتقدر تقولي هنا الرئاسة، وعلينا أن نفرق تفرقة كبيرة جدا بين الرئاسة وبين القيادة. اسمح لي يا أستاذ نخرج فاصل، وبعد الفاصل من هذه قلنا النقطة ندخل فاصل، نخرج فاصل وندخل الفاصل الجاي. في الفاصل الجاي أنا عايزة أسأل، إذن من يقود العالم الجديد؟ هل هناك مجلس إدارة لهذا العالم، ولا القوى الجديدة تتناوب على القيادة بما لها من تكنولوجيا وقوات اقتصادية؟ هل وبتتحسب إزاي؟ يعني مين اللي في إيده القيادة لهذا العالم وتأثير ذلك علينا؟ بعد الفاصل. أهلا بكم من جديد. أستاذ، من يقود العالم؟ يعني في فترة ما كان من يملك السفن، من يملك الأساطيل التي تصل إلى العوالم الجديدة ويستطيع أن هو يفتح ويكتشف العوالم الجديدة، ثم من كانت له القوة العسكرية التي تستطيع أن تغزو وتسيطر وتستعمر، ثم من أصبحت له القوة التكنولوجية، الاكتشافات والناطحات السحاب يعني التكنولوجي عموما والاتصالات. الآن من يقود العالم وبأي قوة؟ يقود العالم الجديد برضو أنا عايز أقول إيه، في الزمن الجديد علينا أن نتخلص من نظرة سابقة، من النظرة الأحادية إنه يقود العالم الإمبراطوريات. لا، مش هيقود العالم الإمبراطوريات بس، إمبراطوريات عنصر. يقود العالم الاكتشافات عنصر، يقود العالم تقدم التكنولوجيا عنصر، يقود العالم القوة التغييرات الموجودة، يقود العالم القوة الناعمة لمن يستطيع. لأنه إذا قلت الحرب بقت مستحيلة وإنه في تنافس، وإنه كل دولة كل بلد بلاش دولة كل بلد يقاس تأثيرها خارج حدودها بقوتها الطوعية، أي القوة التي لا تفرضها بالقوة العسكرية ولا بالضغط الاقتصادي، ولكن قوة النموذج وقوة التأثير الطوعي. يعني إيه يا أستاذ؟ عايز اقول لك، انت امريكا بتاثر عندي النهارده بايه؟ عايز اقول لك ان جوجل اقوى من الدوله الامريكيه، ابل اقوى من الدوله الامريكيه، CNN اقوى من وزاره الخارجيه الامريكيه. بس جميعهم منتج امريكي. منتج امريكي، لكن ما تاخديش المنتج الامريكي بمنطق التبعيه. لما يبقى في منتج امريكي صحيح، لكنه هذا المنتج شاع في العالم فاصبح ملك البشريه. حط في ذهنك باستمرار حاجه مهمه قوي، ان احنا في كل الناس ممكن تتوصل لاختراقات عالميه
اختراقات كبرى. لكنه هذه الاختراقات الكبرى عندما تشيع وتصبح ملك جميع الناس، من يملك الأشياء هو من يستطيع أن يفهمها، من يملك الأشياء هو من يستطيع أن يستوعبها، مش اللي اشتراها. يعني لو جبنا الكتاب ده وهذا الكتاب ملكي أنا مشتريه، لكن ما أقدرش أفهمه، وحضرتك قريتيه واستوعبت كل ما فيه، من يملك الكتاب؟ انا اللي دافع ثمنه ولا انت اللي قريتيه واستوعبتيه؟ عايز اقول ايه؟ ان الملكيه في حد هيروح يشتري يبقى هو مالك، لكن هذه الملكيه لم تعد ابديه، بقت شيوع انساني بنشارك فيه جميعا. احنا زمان اقول لك على حاجه غريبه قوي. اول طلب الامريكان طلبوه منا اذا ما كان لما كنا بنتكلم واحنا محصورين فيه، انا فاكر دالاس لما جه هنا في مصر في مارس في مايو سنه 1953 وجاب يقابل جمال عبد الناصر، اتكلم وقال الحلف الاسلامي والحاجات دي كلها، لكن قال ايه حاجه ثانيه مهمه قوي. احنا وقتها جمال عبد الناصر فتح بقه والله العظيم كده، بيقول له دالاس، بيقول له ايه؟ بيقول له يعني كولونيل ناصر ما تقدروش تساعدوا الرئيس ايزنهاور بادره حسن نيه من جانبكم؟ قال له احنا، قال له قال له ايه؟ قال له قللوا انتاج القطن طويل التيله في مصر، لانه احنا عندنا مشكله مع ولايات الجنوب الادمنستريشن الجديد، والرئيس ايزنهاور هيبقى مقدر جدا لو قللت انتاج القطن قليل التيله في مصر علشان تدي فرصه لقطن الجنوب الامريكي، لانه هو ده المنافس اللي بيذبح القطن الامريكي. بعد ما خلصوا، انا قطن ايه اللي جاي بيتكلموا؟ ايه ناس بيتكلموا على الاحلاف وبعدين اذا بعد كده القطن المصري اختفى كله، القطن الطويل طلع المصري اختفى. عايز اقول لك ان الامبراطوريات وهي بتقوم، والامبراطوريات وهي بتتملك، والامبراطوريه هي تتحكم في طلبات غريبه لها جدا انت لا تتصوريها، لكن في كل الاحوال لا، عايز اقول حاجه اساسيه واحده، انه من سيحكم العالم الجاي هم حكمونا انا بعتقد انه شيل القطن المصري اللي عملوه معانا اقوى من اكتر كتير جدا في عوامل السيطره علينا من حاجات كتير قوي شفناها. طيب بتقولي مين هيحكم العالم؟ هيحكم العالم مجموعه ما توصلت اليه الانسانيه كلها. طلع قوة جديدة صحيح، هتطلع قوة موجودة كبيرة جدا مؤثرة، مش حاكمة خلاص بقى، مؤثرة وفاعلة. هتطلع ألمانيا، هتطلع الصين، هتبقى أمريكا طبعا، هتطلع قوة أخرى بيبدو إن الهند ممكن تلعب دور، مش مؤكد لغاية دلوقتي، لكن هتبقى إنجلترا اللي هي كشت كده في مكنة الغسيل بقت قد كده، لكن هتبقى بإمبراطورية اللغة. أنا فاكر إنه بحقيقي مع 3 أو 4 رؤساء وزارات في انجلترا، انا كنت ضمن وسائلي في اقناعهم، واحد زي ويلسون مثلا، واحد زي كالهان، واحد زي تيد هيث. انا كنت بقول لهم انتوا بتدوروا على امبراطوريه في الجغرافيا دي، عندكم امبراطوريه في اللغه وفي الثقافه موجوده في كل حته، خصوصا انه العلوم كلها النهارده بقت باللغه الانجليزيه، 60% من المواد اللي على النت كلها انجليزيه، واللغه الانجليزيه في سبيلها الى ان تصبح فعلا لغه فرانكا العالم كله. طيب انتوا ده وسيله من وسائل التاثير. انت في التواجد الجديد، بمعنى في التواجد الجديد، واحد ان العالم هيستنى محتاج مديرين. الملكيه في العالم هتبقى لحاجه اكبر جدا من مجرد الدول، هتبقى في كيانات كبيره، هيبقى في راي عام في كل بلد كبير جدا، هيبقى في قوه ناعمه بتمارس، هيبقى في عالم الرياضه حاجه بتحكم، في عالم الفن حاجه بتحكم، في عالم المال حاجه بتحكم، في كيانات عملاقه موجوده، في دول موجوده قويه، في وسائل جديده مختلفه، لكن في حركه عامه تحرك العالم. وممكن قوي تقول ان القوه الكبرى اللي جايه في الزمن الجديد هي بتدير. بصي المانيا، شوفي ازاي المانيا عملت يعني، وانا بعتقد ان ده درس كبير جدا لنا. انا متابع المانيا بشكل او اخر. درس كبير في ايه؟ المانيا خرجت مهزومه من الحرب العالميه الثانيه. في 5 تشانسلرز، مستشارين اول، يعني اللي هو رئيس الدوله ورئيس سيبك من رئيس الجمهوريه الموجود لانه صوره، قوه كلها موجوده عند التشانسلر. اول واحد اديناور.
اديناور عمل حاجه مهمه جدا. شوف ازاي مشيت، كيف تمشي الدول لكي تبني قوتها وتطلع على العالم طلوع باهر. اديناور بيجي اول مستشار، المانيا مهزومه، يكرس عمله كله لحاجه واحده بس، ريهابيليتيت، انك تغيري، تشيلي النازيه، تشيلي فكره النازيه اللاحقه بالمانيا، تشيلي فكره الاضطهاد العنصري اللاحقه بالمانيا، تشيلي فكره الحرب اللاحقه بالمانيا. اعاده تاهيل يعني. اعاده مور اور ليس مع التاني. بيجي واحد بعديه على طول، ايرهارد الشانسلر الثاني. ايرهارد بيجي بيعمل المعجزه الماليه. المعجزه الماليه بدت بايرهارد، دوله بتبني الصناعات الحديد والصلب والتقليديه وبتبني اسواق المال فوقها، بتتحرك. طيب بيجي براندت، ويلي براندت، وانا بعرفه كويس قوي. بيجي براندت يعمل ايه؟ سياسه الاتجاه شرقا، اوست بوليتيك، انه حس انه المانيا قد تكون مرتهنه بالكامل لامريكا والغرب، وانه روسيا هنا، حتى روسيا خروتشوف اللي انت عايزاه، ويحاول يتجه شرقا ويبتدي سياسه اتجاه شرقا. طيب يجي المستشار الرابع كول ينتهز فرصه الحرب البارده والسقوط ويشتري وحده المانيا. تشتري وحده المانيا وتيجي الست ميركل وتبتدي ميركل. كول اما دخل لي انا فاكر بتكلم معاه يوم من الايام، بقول له ايه؟ اما جم يخشوا المارك بقول له ايه ده؟ يعني خايف على المارك. انا زي اي العالم الثالث، المارك الالماني مساله مهمه جدا. فهو بيقول لي ما تزعلش قوي كده، اقشط جذع الشجره، شيل القشره البني اللي على الشجره هتلاقي جوه المارك، اقشط اليورو هتلاقي جوه المارك، ما تقلقش. جت الست ميركل، في النهايه اتبنت قوه عبر 5 مستشارين كبار في المانيا. لقيتي نفسك قدام هنا في نموذج في صنع القوه، انا بعتقد لازم نستفيد منه. الغريبه احنا عندنا مثلا على سبيل المثال، كل نظام جه وكل حاكم جه حاول ان يلغي ما سبقه، ولا ان يبني عليه، ولا ان يبني عليه. طب يا سيدي بص اللي حصل، شوف الدنيا فيها، لكن انت تشوفي في نموذج في بناء القوه. الصين، خدي الصين اللي هي القوه اللي جايه لك قدامك تاني. الصين لم تفتح فمها. وانا قلت لك مره انه رئيس وزراء الصين قال قابلونا سنه مش عارف 2015 واحنا مقربين على 2015. ماليش دعوه بالعالم الدولي ابدا، انا داخل ماليش دعوه بالديمقراطيه ولا عاوز دوله ولا حاجه، انا عاوز تنميه. بيتكلم على حقائق القوى الماديه. انا مهتم اولا، خلي بالك ان الصين عندها التراث الثقافي الصيني. احنا بننسى حضاره فيها ميزه مهمه جدا، انها حضاره انسانيه. وكويس قوي. لم تقف اللغه عائقا امام الصين؟ انت كنت بتبني الصين نفسها. خلي بالك انك انت وهو وهو يبني الصين اقتصاديا، هو مش محتاج بيترجم زي ما هو عايز، بياخد من العالم العربي، بياخد من العالم الخارجي، بيترجم كل حاجه، بيترجم زي ما عملت اليابان. كل نهضه في الدنيا بدات بالترجمه اولا عن المتقدمين، ثم اضافوا اليها باقتباس، زي ما الاستاذ نصاوي كان دايما يقول تضمين امين، انك تقتبسي وما تقوليش انت مقتبسه منين. وبعدين بعد كده تبتدي محاولات التاليف. يعني عندنا في تجربتنا رفاعة رفعت طبعا عمل حاجه عظيمه جدا، لكن كله كان ترجمه. وانا مبسوط جدا، يعني بعتقد من اهم الاثار اللي عملها تخليص الابريز في وصف باريس. انت هنا حد ترجم لي روح الحضاره الاوروبيه. طيب فانا الصين بدت كده، مش محتاجه لغات ولا حاجه، محتاجه ناس يقدروا يتصلوا بالعالم ويتكلموا معاه ويسمعوا ويسرقوا. يا ستي مش قلت لك انا مره والله، بيقولوا انتوا قاعدين تضيعوا وقتكم بتحاولوا اسرقوا اللي انتوا عايزين تاخدوه، اسرقوا نماذج التقدم. اليابان عملت كده، اليابان جت قلدت لغايه ما بقت قادره تخترع. الصين جت قلدت، يعني اليابان قلدت اوروبا والصين قلدت اليابان. شيوع المعرفه وشيوع الفكر وشيوع الناس بتستفيد منه. فانت بنت الدوله الصينيه بدت تبني نفسها، ما بتتكلمش، ماليش دعوه بالعالم الخارجي. متحده عاوزين تحطوا فيها الدوله اللي هي الصين الشعبيه بتاعت تشانغ كاي تشيك، خلوها، مش ما احناش مستعجلين قوي. بتتكلمي على امد
انه في بلد كان عنده الصبر التاريخي يبني من غير ما يتظاهر ويدعي. ليه حضرتك ما ذكرتش وسط هذه القوى كلها روسيا؟ طب انا بقول لك احنا جايين على روسيا. لا بس روسيا هي شوفي ايه، المانيا بلد مهزوم عاد بناء نفسه وعاد بقوه. الصين بلد كان له شأن عظيم لغايه القرن ال15 وهو القوه الكبيره، وتعرض لمهانات. يعني هل ممكن تتصوري انه في عهد الامبراطوره سيكسي مثلا الانجليز خاضوا حربا ضد الصين لفرض الافيون، لانه شركه الهند الشرقيه بتصدر افيون، والصينيين بيقولوا او ما يؤخر الصين هو تدخين الافيون، فمن فضلكم بلاش. حاربت انجلترا حرب شهيره جدا، حرب الافيون، الاوبيوم وور. فانت بلد اذل، وبلد عظيم واذل، وبعدين بدا يحاول يعود ويرجع يعيد بناء نفسه، فبنى نفسه كويس وده خلك بقيمته الحقيقيه. بتيجي على روسيا، احنا كنا بنتكلم على روسيا. روسيا دخلت، هذا بلد ضخم جدا تحول في، شوفي ايه، انا مش عاوز اتقل على الناس، لكن في نوعين من الامبراطوريات. في الامبراطوريه المنتشره زي الامبراطوريه البريطانيه فرنسا الى اخره، دي بتبقى مستعمرات، وفي الامبراطوريه القابعه والمتمدده حول المركز. يعني روسيا حواليها اوكرانيا زي ما تقولي، يعني حبيت تقولي حواليها بيلاروسيا، حواليها الجمهوريات اوروبا الشرقيه، حواليها دوله زي بولندا تحب تاخد، ما عندهاش مانع، فهي متمدده في الموقع. جيتي سلختي منها كل حاجه حتى اجزاء من الوطن الروسي الاصلي. انا عمري ما قريت روايه لتولستوي ولا دوستويفسكي الا وكان ابطالها بيتنقلوا من كييف الى لينينغراد الى متاسف الى سان بيترسبرغ، لان ما كانش وقتها اسمها لينينغراد. انت بتاخدي بلد مزعتيه، طيب كويس قوي، صبر، وبعدين بدا يرتب نفسه، يبني نفسه من الداخل، وبدا يسمع صوته العالم، وبدا يدخل في قضايا مهمه زي قضايا الشرق الاوسط، خصوصا ان هو قادر عليها بالبروكسيميتي، بالقرب الجغرافي، فهو قارب عليها، قريب منها جدا. فبدا يثبت انه فاعل دولي لا يمكن تجاهله. وبعدين انت دايما لما النظام يقع لانه فقد اهليته، ونظام يقوم لانه عنده عوامل تدعوه الى هذا، انت قدام لحظه ملتبسه جدا، قدام لحظه ما انتش قادره تحددي فيها الخطوط بالظبط فين بالظبط، لكن دايما وحاجه بتسقط وحاجه بتقوم، الحدود ملتبسه. فانت قعدوا الغرب طويلا لغايه ما يدرك ان روسيا، يمكن واحد زي كينان ادرك انه روسيا الجريحه لن تصبر على هذه الاوضاع، وانها سوف تعود ذات يوم لتحاول تصحيحها. والنهارده روسيا رجع تحاول تصحيحها، وبعدين في ناس بيقاوموا، لكن ما حدش عارفه ايه، كلنا عمرنا قدام الحقائق الجديده والمستجده والمتغيرات التي قد تفاجئنا جميعا. ما حدش فينا بيروح يسلم ايده ويقول حاضر قبلت، ابدا، كل واحد فينا بيعاند قدر ما يستطيع وده انساني لكي يحتفظ بما لديه امتيازات. فانت النهارده قدام نظام دولي قديم بيقع، هذا صحيح، وقدام نظام جديد بيقوم مش متشكله ملامحه. النظام القديم لا يزال عنده اسباب قوه، والنظام الجديد عنده حقائق قوه موجوده، وانت في مرحله التباس ما بين الاثنين. وعليكي انا بعتقد انه اهم حاجه عندنا الفتره الجايه، اهم حاجه عندنا انه تتبعي حركه العالم. هل ممكن حد في الدنيا يمشي من غير ساعه؟ لا طبعا. انا يعني احنا عينينا بعيد باستمرار عن ساعة الزمن، عن ساعة العصر، قاعدين بنتكلم في الدين وفي الخلافة، قاعدين وقطع الرؤوس، وقطع الرؤوس. وبعدين حد يقول لي أنا بسمع فتاوي، يعني أنا والله العظيم قلبي أنا كل ما أشوف مسألة النقاب، مصر، صورة مصر، بتكلم خدي النقاب، أنا حتى الحجاب. أنا لما أفتكر مصر اللي شفتها في شبابي وفي جزء كبير من شيخ أختي، وأشوف منظر الشوارع حتى بترعب، خصوصا إن أنا شايف إيه العالم بيفكر إزاي. أنا شايف عالم مهم اسمه ويد بيتكلم، بيقول إيه،
وكتبه او اراءه ماليه الدنيا كلها، ناس بتناقش فيها. بيقول انه في خطوره في مساله مهمه قوي، انه سلوك اي مجتمع اذا طال امده سوف يتحول الى جينيتك، سوف يتحول الى خصيصه وراثيه. يعني السلوك يتحول الى وهو جين، حاجه أو خلي السلوك بالك يتحول الجينز، إلى خلي بالك ان البشريه حصل كده، انه ما نتعود عليه باستمرار ويطول عهدنا والفتنا معاه بيتحول. هو الراجل ده بيقول ان احنا البشر تعلموا الحرب من القرود. فالخطر ان انا خايف الخطر ان نتحول، مش نتحول الى قردة مره اخرى، بس نتحول الى يعني ان السلوك الفوضوي، السلوك مرعب. انا مش عايزه اقول المتخلف احيانا قد يصبح جين. مرعب خصوصا انه عارفه لما يستغل مقدس باسم الدين. انا مش عاوز اضيع وقتك في حكايه، ما اعرفش انت هنخرج فاصل وتقولي ندخل فاصل، لكن عايز ارجع احكي لك كنت خلاص معلش. لا اتفضل. كنت بقى عاوز احكي لك حاجه على ويلي برانت واحنا بنتكلم على المانيا والمساله الدين. يوم من الايام انا لقيت واحد وكيل وزاره الخارجيه الهنديه عظيم حسين في ذلك الوقت مسلم، بيفوت عليا في المكتب بيقول لي والله ايه، في عاوزين نعمل جايزه للعالم الثالث نديها لحد، وفي ناس فكروا فيها ودعينا ناس وقد قبلوا فعلا. قبل فعلا رامفال، كان وقتها سكرتير عام، كان سير وقتها وبعدين بقى لورد، وكان وقتها سكرتير عام الكومنولث. قبل دكتور محمد عبد السلام اللي هو ابو القنبله النوويه الباكستانيه، قبل ويلي برانت، قبل بيريز دو كويلار سكرتير عام الامم المتحده. او عاوزينك تنضم للمجموعه ونروح نختار واحد رجل العام في العالم الثالث. قلت له موافق، خصوصا انا كنت بفكر فيها في امريكا. رحت بيريز دو كويلار، نزلنا كلنا في ال يونايتد نيشن بلازا، لوكاندا قدام الامم المتحده، انت مش كده عارفاها. كلنا نزلنا فيها واكتشفنا انه اللي مقدم الجائزه حد اسمه بنك اسلامي. وداخل بعدين عرفنا انه داخل في عمليه الارهاب، واحنا موجودين. مهم احنا قعدنا عملنا اجتماع بيريز دو كويلار، ادى اوضه في اجتماع في قاعات مجلس امن واجتمعنا فيها. وبعدين جالي محمد عبد السلام اللي هو ابو القنبله النوويه وبيقول لي هنختار مين؟ وبعدين هو كان عنده اقتراح، قال لي ويلي برانت. ما كانش معانا ويلي برانت نختاره. قلت له لا، اقتراح كويس قوي. رحت كلمت بيريز دو كويلار وقتها سكرتير المتحد، وافق بشده. الباقيين كلهم وافقوا. رحنا لويلي برانت. ويلي برانت قال وبعدين والله قال لي بيني وبينه، هو الجائزه كانت قدرها كذا 100,000 كذا مئات الوف دولارات يعني. فبيقول لي اتقابلنا على الفطار مره، فبيقول لي محمد تعرف انا بعرف انك كنت تضيفه في الاولمبيكس بتاعت سنه 73 انا وعيلتي كلها 72 في ميونخ، لانه كان صديقي جدا. آلرز كان رئيس تحرير der شبيجل، وبعدين بقى وزير الدولة مع الرئيس مع المستشار يعني. فبيقول لي والله ربنا يعرف انا قد ايه محتاج كل سنت في الفلوس دي كلها. كويس. عقدنا جلسة وبيريز دو كويلار اعلن النتيجة وسلمنا الجائزة. تاني يوم الصبحية لقيت ويلي برانت بيضرب لي تليفون، بيقول لي محمد انت فطرت؟ قلت له لا لسه طالب الفطار. قال لي تنزل افطر معايا، عاوز اتكلم معاك مساله مهمه جدا. قال لي ما نمتش طول الليل. نزلت له تحت، ما نمتش طول الليل. انا طلبت معلومات. بون اتصلوا بي، برلين يعني المانيا، في المانيا اتصلوا بي وبلغوه معلومات عن البنك ده وعن النشاط الاسلامي في دائره البنوك، وقالوا له انت تقرر، ده الحقيقه. فجاء بيقول لي انا مش انا كنت بقول لك امبارح انا محتاج كل سنت في الفلوس دي، انا مع الاسف الشديد مش هقدر اقبل الجائزه. قلت له طب انت استلمت الشيك امبارح؟ قال لي شوف لي طريقه، انا عشان كده بتكلم معاك، انت ما نعرف بعض من زمان وما اقدرش اتكلم مع التاني، مش عارف اعملها ازاي من غير ما اجرح حد. انا حاسس انه في هنا تسلل، مش عاوز اضايقك اسلامي، مش عاوز اضايقك، لكن في حاسس ان احنا دخلنا كلنا بعمل يعني حاجه محتاجين فيها حاجه. وقد كان راح قابل
اخونا رئيس مجموعه البنوك ده اسمه حسن اغا شاه كان وقتها، ورجع له قال له كلم بريزيدنت كودار وقال هرجع الشيك لخدمه اهداف جمعيه جائزه العالم الثالث، ورجعه. لكن رجعه والله وهو اسف. وانا الحقيقه ما كانش عندي مشكله كمان، لان انا كنت دافع تذكرتي وبدفع لوكندتي، عمري ما بقبل دعوه. نخرج فاصل؟ قبل ما نخرج فاصل، حضرتك ذكرت في ضمن الدول القوى الصاعده الجديده الهند، وقلت ولسه هنشوف، او يعني سيتضح ما اذا كانت ستكون قوه جديده ولا لا. ليه يا استاذ؟ وايه مقومات الهند؟ ليه الهند؟ الهند شوفي، لانه الهند عندها، شوفي الهند اولا طاقه انتاجها بقت هايله، وبعدين نظام الانتاج هم ما عملوش زينا، ما قلبوش مره واحده، بمعنى ما جوش قالوا امريكا هي الحل. هم شافوا تطورات العالم وتاقلموا على تطورات العالم بهدوء، وكان في واحده زي انديرا غاندي او غير انديرا غاندي، وقدرت الهند تجتاز الانتقال من صداقه بس مع الاتحاد السوفيتي الى صداقه ايضا مع امريكا من غير ما تعمل انقلابات، وقدرت تخش في عصر التصنيع من غير ما تصطدم. يعني كان عندك حاجه زي بيرلا وتاتا والشركات الكبرى هناك، قدرت تدي الهند انتاج كثيف وغزير مستمر وهائله. ما فكوش قطاعات عام، ما فكوش قطاع عام اللي عملوا نهر وانما كملوا بيه. فهي حافظت بشكل كبير قوي. لكن المشكله انه مواريث الهند الثقافيه، انت عارفه ايه الحاله الاجتماعيه في حاجتين في الهند. افتكري ان في الديانات الهنديه في 3 آلهة، لكن الاله الاخ الخطير كله، انت كريشنا مسكين اله الخلق، تروح المعابد الهنديه ما حدش واقف عنده، ما فيش قرابين، لكن القرابين كلها عند مين؟ عند سيفا. سيفا في اله الخلق، اله للحفظ، اله للانتقام والعقاب. سيفا هو اله العقاب. سيفا تروح عند سيفا، الستات قلع غواجيشها حطاها، الانتقام، الخواتم، خايفين لانه ممكن يحاسب وينتقم ويودي الدنيا بداهيه كلها. سيفا هو الاله المميز الموجود واللي مخوف الهند كلها. طيب، فانت عندك مواريث دينيه لا تزال موجوده بشكل او اخر بتعرقل نمو الفكر الهندي. عندك حاجه تانية مهمه جدا، وهو انه الدخل قياسا لعدد السكان. الناس افتكري انه الهند عامله خطط الهند. انا كنت دايما اناقش نهرو فيها واتخانق، كان دايما يتخانق معايا. كانت وقتها خطط الهند، الخطه الثالثه للهند كانت تلحق بالمستوى المصري في الستينات. فانت كانت بتحاول كده، بتحاول. نخرج فاصل يا استاذ، وبعد الفاصل نبص على الساعه نشوف هل هنقدر ننظر الى ساعه العصر، ولا يعني خلاص هنضعها ساعه حائط وما نفضلش نبص على ساعه العصر. اين نحن من هذا النظام العالمي الجديد؟ ونرجع نسال، طب مع صعود كل هذه القوى من يقود النظام العالمي؟ هل هناك قائد، ولا هذه القوى يعني تتحرك دون قياده في المرحله المقبله؟ بعد الفاصل. أهلا بكم من جديد. أين نحن من كل هذه التغيرات، من شكل العالم الجديد؟ لكن السؤال الأول في هذه الفقرة ربما يكون من يقود هذه القوى؟ يعني هل هذه القوى سواء ألمانيا أو الصين أو الهند إذا صعدت أو روسيا العائدة بقوة، هل كل هذه القوى تتحرك دون قيادة، ولا يعود هناك رئيس مجلس إدارة العالم ليحرك القوى في تنافس؟ شوفي، شيلي من دماغك نموذج الجيش اللي محتاج قائد، وشيلي من دماغك شكل الهرم. احنا شكل الهرم اللي له قاعده كده وله قمه وفي الاخر كده مؤثر علينا جدا فكريا وثقافيا باكثر مما نتصور. يقود العالم الجاي حاجه غريبه قوي. كل اللي احنا عملناه، كل الثوره التي تراكمت وادت الى الانهيار القديم، كل الحقائق الجديدة المستجدة كلها هتقود العالم. سيمون دو بوفوار لها تعبير مهم جدا، فورس دي شوز، قوة الأشياء. ما تيجي تتكلم على قوة المال، قوة الرياضة في العالم، قوة البنوك في العالم، قوة الإعلام في العالم، كل قوة السينما في العالم، قوة التلفزيون في العالم، قوة معرفش إيه كده، قوة الإنترنت في العالم، كل هذا سوف يحكم.
يحكم بمعنى ايه؟ معنى انه يخلق اوضاع معينه، والقوى الكبرى تعبر عن هذه الاوضاع، وهو ده القياده، وهي متسقه في قوتها بمقدار ما تستطيع ان تعبر عن عصرها. ما عادش في دوله يمكن ان تعبر عن نفسها بالدبابات، بقوه الدبابات خلصت، بقوه الاسطول خلصت، بقوه احتكار التكنولوجيا لا تحتكر. دلوقتي بقينا ممكن تبقي من اكبر منتجي التكنولوجيا لكن لا تحتكري، مش هتقدري. بمعنى انه ما سوف يحكمنا في الفتره الجايه هو قوه التقدم، قوه التطور نحو التقدم، وفي مجال العلوم والتكنولوجيا والافكار والثقافه، كل اللي انت عايزاه. لكن هذا تعبر عنه قوى سياسيه موجوده في العالم، وهذه القوى بوضعها بقدرتها على المساهمه في الحقائق الجديده هي التي تقود. طب هذه القوة هل نحن اقول لك بعيد عنها؟ احنا بعاد عنها قوي لغايه دلوقتي. احنا دلوقتي بنتكلم ما بقتش الساعة التقليدية يا استاذ، بقت لا الاي واتش. هقول لك هديكي، هحط لي قدامك احنا بنقول انه كتر الكلام قوي على القوى الناعمه. انا مع الاسف الشديد مسؤول عن جزء كبير من ده، لانه انا نقلت عن جوزيف ناي، بروفيسور ناي، نقلت عنه مبكرا تعبيره انه العالم الجاي هتحكمه القوى الناعمه، وانه مصر كان عندها قوه ناعمه في يوم من الايام، لكن كل الناس حصروا هذا في الاعلام او في الفن، بس مش صحيح. بمعنى انك انت قوه ناعمه لمصر، كنا هنتكلم على القوه الناعمه ازاي حد بيحاول يعرفها، لكن القوه الناعمه في مصر كانت ايه؟ الاعلام كان بيلعب فيها دور، لكن السياسه كانت بتلعب دور اكبر، وانت بتقودي حركه التطور موجوده. مجرد الناس يشوفوا صور زعمائهم موجودين في العالم، موجود عبد الناصر موجود مع نهرو، موجود مع تيتو، موجود في افريقيا، موجود في موجود في العالم اللي احنا بنساند حركات التحرر الوطني كلها. انت موجوده في العالم بقوه من نوع اخر، لا في دبابات ولا في اساطيل ولا في طيارات ولا حاجه ابدا، لكن بتقودي، موجوده، بتعبري وتشاركي في العالم وتشاركي في قيادته بشيء غير منظور. جاء واحد زي جوزيف ناي، بروفيسور ناي في هارفارد، طلع من حوالي 20 سنه تعبير القوى الناعمه. قوة مصر ناعمة، وانت بتقولي السياسة، انا بقول السياسة كان بيلعب فيها دور، لكن كان بيلعب فيها دور حاجة تانية، اشياء اخرى، تعليم كان بيلعب دور. لما كل بلد عربي يعتبر انه بيعلم، عاوز جامعة القاهرة، وكان كل الناس المسؤولين في كل حتة في العالم العربي كلهم كانوا خريج جامعة القاهرة. طيب ما بقتش، لكن ده كانت قوة ناعمة. الدكاترة لما كانت القاهرة مقصد علاج كل عربي، والناس تتكلم على الدكتور مورو باشا وعبد الله الكاتب ومش عارف مين وين، ده قوة ناعمة، قوة ناعمة بقسوة. لما الناس يجوا للسياحة في اسكندرية ونروحوا إلى هذه الشواطئ، قوة ناعمة. عايز أقول إن القوة الناعمة إحنا قصرنا تعريفها وأخذنا فيها بس حكاية الإعلام، لكن أنت بتتكلمي على الإعلام الجديد، كيف تتشكل قوى؟ احنا بنتكلم على الفورس دي شوز، ما بنتكلمش على الدبابات والطيارات، اي اننا في الواقع جايين على عصر في القوى الناعمه بتلعب الدور الاكبر في تاثيرك خارج حدودك، وفي تاثير اي قوه خارج حدودك. وبنقول الدول اللي هتتملك حقائق العصر هي الدول التي سوف تعبر عنه، وهي اللي هتبقى قيادته، مش كده؟ تمام. خدي في انجلترا، انا برضه ما نمدش انجلترا، لقوا انه في كلام كتير قوي في القوى الناعمه. مجلس اللوردات عمل لجنه جاب فيها كل من تصوري من اصحاب الكفاءات في انجلترا، حوالي 120-130 واحده، وطلبوا منهم ان يعرفوا القوى الناعمه. طلعوا تقرير عنوانه ايه؟ Persuasion and power in the modern world. قوة الإقناع، ما يديك حق أن تقودي هو أن تعبري، وأن تكوني قادرة على إقناع الآخرين، وقادرة على المساهمة في حوار العالم. وعملوا تقرير أنا بستغرب جدا إن إحنا ما اهتمناش بيه. التقرير ده وصل لدرجة إنه بيقول إيه؟
يعني وصل في توصياته الحكومه البريطانيه. انا بعتبر الانجليز من الحاجات المهمه فيهم بصرف النظر عن البدله اللي انكمشت بتاعتي في المكان غسيل كشت. وانكمشت وكشت، لكن بعتبر ان انجلترا لا تزال فاهمه بالموروث الحضاري، قادره تفهم التطورات اللي حاصله جديده. لكن انا هنا قدام ناس بيحاولوا تعريف، اما هم بيتكلموا عن القوى الناعمه، هل ممكن صارهم وصلوا بيقولوا ايه؟ اللجنه دي وصلت انه في مصاريف ضايعه مثلا في التمثيل السياسي، وزاره الخارجيه كلها. بيقولوا ايه في التقرير؟ بيقولوا مثلا ايه؟ وزاره الخارجيه كنا نصرف حاجات كده على التمثيل الخارجي. التمثيل الخارجي كان بيعمل ايه؟ بيمثل رأس الدولة قدام رأس دولة آخر وحلقة اتصال بينهم. والحاجة الثانية اللي بيبعت تقارير عن العجاري في البلد اللي هو فيه لكي تكون القيادة في بلده عارفة بما يجري. بيقولوا النهارده كلام فارغ. مطرح ما في رؤساء، أنا شفت اتفرجنا على مؤتمر قمة في مطعم في ستراسبورج على الحدود بين المانيا وروسيا، في الاربعه الكبار الاوروبيين المانيا وايطاليا وانجلترا، على مطعم بيتغدوا في مطعم. فبيقول لك تليفونات شغاله طول الوقت، الخطوط الحمراء ولا الساخنه موجوده طول الوقت. انا بعت سفير عشان يبقى ممثلني عند الملكه اليزابيث مع تقديري الشديد، مش محتاج. الاتصالات بقت اكتر من كده، بحتاج سفير يبعت لي معلومات من لندن ولا من باريس ولا مش عارف من نيويورك عن اللي حصل. وسائل الاعلام الحديث، هقول لك حاجه، انا كنت يوم من الايام حتى قبل الثوره دي كلها وانا موجود كنت بشوف كل تقارير الخارجيه على سبيل المثال، والله بحقيقي ليس فيها الا عرض لما في الصحف ووحش. فالتقرير بيقول ايه؟ بيقول احنا بنبعت نتكلم ده ديكي نموذج للثوره اللي جايه في العالم، بنبعت سفراء وبنبعت نتكلم في حاجات كلها كلام فارغ وملهاش معنى. لانه انت البرسويجن كنت بتتكلمي على قوه الاقناع. المانيا بتقنعنا ازاي؟ المانيا بتقنعني بقوه النموذج. لما المانيا تقدم لي 5 مستشارين متلاحقين ورا بعض على سبيل المثال، وانه كل واحد فيهم يؤدي مهمه، بتدي لدول العالم الثالث اللي زينا شيء ما له معنى. زمان كنا بننفعل، فاكر مره نكرومع في مؤتمر قمه افريقي في كازابلانكا كنا، وهو جاي وقتها هو النجم الطالع في افريقيا، وبعدين جاي بيقول ايه؟ انا مستفز. قالوه في المؤتمر الملك مش حسن والده، الملك الاب الملك محمد الخامس، بيسالوه عن طريق المترجم المستفز. قالوا انا قريت النهارده في الجورنال انه حد بيقولوا انه احنا غانا اكتشفت سنه 1700 وكذا، بيخبط على الترابيزه. ما حدش اكتشف غانا. غانا كانت عمرها موجوده. هل لمجرد انه جزرنا واحد انجليزي يبقى هذا هو التاريخ اللي يؤرخ به لاكتشاف غانا؟ طيب انا اكتشفت انجلترا سنه 56، انجلترا لم تكتشف الا لما انا رحت. فانت بتتكلمي هنا على عالم بيتغير، بتسألي على القوى اللي بتحكم. نعم، القوى اللي بتحكم هو قوه الاشياء كلها اللي عملناها بالتطور وبالتقدم، وقوه دول يمكن ان تعبر عنها وقوتها ناشئه من قدرتها على التعبير عنها. طب أين نحن من كل ذلك؟ يعني هل نحن شوفي احنا في وقت كان عندنا قوة معينة في الستينات، في قوة معينة، قوة عدم الانحياز، في هذه اللحظة إذا كنا بدايدنا الكلام النهاردة بنقول إن إحنا عاوزين نلحق يدوب بالسبنسة نتعلق كده يعني، وإلا هنبقى خارج العصر. عايز أقول لك إن إحنا في لحظة بدنا فيها أشياء كتير قوي، في كتير قوي ضيعناها، في كتير قوي. انت ما بتتكلمي على السلوك اللي انت بتشوفيه واللي انا بشوفه واللي بنشوفه في الطبائع الموجوده حتى في السلوك في الشارع، اللي ممكن يتحول الى جين، اللي ممكن يتحول الى جينات، واللي ممكن يتحول جينيتيكال، يبقى ديفكتس جينيتيكال. فانت ده كله وصلنا يعني. وعاوز اقول لك حاجه، انه مع الاسف الشديد الدين استغل في هذا وعلى عكس طبيعته. لكن على حال انت في هذه اللحظه خارج السباق. لكن انا اللي نفسي العالم العربي يعمله ان يوقف تدهوره، ستابلايز الاول على الاقل. وقف هذا. هل معقول ده انه انا صور تطلع في العالم كل حد بيجز رقبه حد؟ معقول ده؟
هل معقول انه بعد هدى شعراوي، بعد 100 سنه من هدى سيزن شعراوي عبراوي. انا اجي الاقي النقاب؟ هل معقول انه شباب في المدارس الصبا عندنا احنا بنقمع الصبا؟ هذا الصبا انا خايف، قلقان جدا من صبا، خايف من عذاب القبر، وخايف مش عارف من ايه. انا مش عايز اخوفه، عايز جيل يبقى موجود مطمئن الى الحياه على اقل تقدير، عشان اخليه يشارك فيها فيما بعد. لكن انا بخوف كل الناس. هل تحولت المنطقة بكل هذا يعني التراجع اللي فيها إلى مجرد حاضنة للإرهاب؟ يعني خلاص يعني لا، ده يبقى امر فير. لكن عايز اقول لك حاجه، المنطقه اسوأ حاجه حصلت في المنطقه ان المنطقه نسيت عالمها، تحولت الى تابع واستمرأت دور التابع وكفت عن ان تكون طرفا في العالم، واستغنى عن كل حاجه. هو معقول نهمل الصين بهذه الطريقه؟ النهارده الاقي اقوى دوله خارجيه بتتصل بالصين هي اسرائيل، بتتصل بالهند هي اسرائيل. اسرائيل ورثت مواقعنا اللي احنا مهدناها في الاول لمنطقه الشرق الاوسط، للمنطقه العربيه. قولي لي كيف حدث ان احنا العالم كله بالنسبه لنا بقى بنروح باريس ونروح لندن وخلصنا؟ طب بدت المنطقة قوية بقوة المال، بقوة البترول. هل هذه قوة مؤثرة في العالم الجديد؟ عاوز اقول لك انه المال مؤثر، لكن خلي بالك ان المال مؤثر حيث يستطيع ان يصنع قوة. لو انت تيجي تشوفي احنا عملنا ايه في اموال البترول، لو تشوفي احنا كمية اللي احنا مولناه مثلا من افغانستان لغاية الحروب اللي احنا بنمول داعش، بنمول. الحاجة التانية كمية الاسراف اللي احنا عملناه. حاجة كل دولة، مش كنت بقول لك انه امير المؤمنين ومنبره وقناة فضائية، كل ده بتصرفي. اما تيجي تحسبي اموال البترول اللي انت عملتيها في ال 40 سنة اللي فاتت، جروس وموضوع كده، تقول العالم العربي بيجي له حوالي 300 مليار دولار كل سنة من اول خالص لغاية دلوقتي. المتوسط رينج كده، اغناهم السعودية. وبعدين تكتشفي انك انت في هذه الفتره العالم العربي دخل له حوالي 13 14 تريليون دولار. لو تيجي تقسميهم وتقولي اين ذهبوا بالظبط فين، تلاقي في بعض التنميه حصلت، ما فيش شك في هذا، موجوده. لكن بصراحه لا توازي هذا. لا عاوز اقول لك حاجه، لا وبعدين تنميه عقاريه على عيني وراسي كل ده. يعني التنميه اللي انا مستعد اقول انها فيها منطق وراها، التنميه اللي انا شفتها مثلا في ابو ظبي ودبي، باعتبار انهم ادركوا دورهم هو انهم هب على التجاره بين الشرق والغرب، وكويس فبنوا. مستعد اقبلها وبفهمها وكويس قوي. في يمكن الاقي فيها اكسترافاجانسها شويه، لكن يعني مفهوم. لكن في تنميه في العقول، في تنميه في حاجه بتحصل. لكن انت كويس، صرفنا كتير قوي في الثروات العقاريه. طيب صرفنا كتير قوي في العقارات، في الحياه الشخصيه اللي عشتها بره. انا شايف قصور والكازينو. دايما افتكر، انت عارفه، انا مش عاوز احكي لك حاجات بضيع وقتك. لا طيب معلش، لكن انا طول عمرنا احنا ثرواتنا ضائعه. هقول لك نموذج. انا كنت بقرا كتاب اخيرا على الملك ادوارد السابع اللي هو ابن فيكتوريا، اللي لم يتولى العرش الا وهو عمره 70 سنه تقريبا، وفضل بلاي بوي بتاع اوروبا. هو الخديوي واسماعيل دخلوا في خناقه على غانيه في باريس اسمها نانا، وبعدين والجرايد في باريس كان بيسموها، متاسف يعني اقول الكلام تعبيرات مش مظبوطه، لا جراند اوريزونتال، الافقيه العظيمه. يعني خديوي اسماعيل حبها، جابها في مصر واغراها بحاجات كتير قوي، لكن اهم حاجه انه اداها عشان يغريها تقف في مصر، متصور بعقليته كده، اداها 25,000 فدان. كويس؟ ومستعد يبني لها قصر فيهم. الست دي انا لقيت الحكايه بالصدفه في كتاب ديرتي بيرتي اللي على ولي العهد في انجلترا، اللي بقى ده كده ملك لمده سنتين بس. فالست دي عملت ايه؟ مش عاوزه، ده عاوزه باريس. وخصوصا كمان كان بيحبها نابليون الثالث، كانت قلبة الدنيا. ده ايه ده؟ ده مترنيخ كمان وهو شاف شبابه. مهم يعني عملت ايه الست؟ جت قعدت في مصر يومين ثلاثه، اتاكدت ان خدت الفدادين،
خدت شهاده من خديوي، وتاني يوم الصبح بعتهم لبنك زرخه، خدت الفلوس ذهب وبفت على باريس. انا بلاقي النموذج ده لا يزال متكرر طب في الثروه العربيه. في مقابل هذه الثروه العربيه هناك المؤسسات المال اليهوديه مثلا، اللي ربما هذه الاموال صنعت قوه الاعلام، صنعت قوه التاثير على المال يصنع القوه اذا عرفنا كيف يصرف. انت بتروحي لندن كتير، هتلاقي في اخر بروك ستريت في البيت اللي كان فيه ديزرائيلي. ديزرائيلي نزل اتمشى يوم من الايام، طلب روتشيلد وقال له تعالى لي قابلني في بيته اللي بقى دلوقتي نادي. قال له عاوز منك 4 مليون جنيه استرليني الليله ذهب، حطوهم على مركب اسمها بليموث عشان تيجي تشتري حصه مصرف قناه السويس. المال يستطيع ان يصنع معجزات اذا احسن استخدامه. لكن المال، وبقى في تصور لقوه المال. وبعدين المال لابد ان تكون له ايضا ثقافه المال، يعرف ماذا يفعل. الثقافه السياسيه للمال، الثقافه الادبيه للمال. المال مش مجرد ذهب تاخديه تديني 6 نانا مثلا، يعني مش مجرد ارض تديني 6 نانا يعني. لكن لابد ان تكون للمال عقل. المال كل حاجه، كل اداه من ادوات التاثير عندك لابد ان تكون واضحه لها عقلها الذاتي. هل نرى بداية لتأثير المال الإسلامي، بمعنى بعض التيارات الدينية لها أموال تؤثر على الثينك تانكس، لها أموال تؤثر على المنظمات الحقوقية الدولية، لها أموال تؤثر في بداية التأثير؟ ما هو ما تأثرش بالمال. أنا بقري حاجة على داعش، توجيهات من الخليفة الجديد البغدادي، بيقول إيه؟ قوة تواجد داعش في الإعلام هي نصف الطريق إلى النصر، عن طريق الرعب، عن طريق إثارة الرعب. بس هو عشان عنده قدر ان هو يسيطر على ابار بترول، فهو عنده ايضا التمويل الاولاني. انا عاوز اقول لك صحيح انه دخل في الموصل، فلقى فلوس في بنك الموصل، لقى 420 مليون دولار كاش في بنك الموصل، خده. ودخل في الموصل لقى قاعده عسكريه فيها تسليح 6 كتائب، خده. فانت مش هو المال بس، هنا في الرعب. هو استعمل في ده كله ليس سلاح المال، هو حصل على المال عن طريق سلاح الرعب، النهر اللي على الشاشه، اللي عاوزه تسميه زي ما انت عايزاه. اذا المنطقه يعني حتى مش راكبه السبنسه. لا، عاوز لك تقدر تتشعلق. انا لا، ما هو عارفه ايه، لو قلت انها مش هنا، انا بعتقد انه في دور كبير قوي على مصر. وانا اسف برجع ده كله. لا بالعكس، هو ده الاهم. برجع ده كله التاني برجع لمصر انها هي شاغلي وهمي يعني، وزي ما هي شاغل وهم كل الناس يعني. احنا علينا في هذه المرحله، في هذه الظروف، مش بس موضوع امن، موضوع رؤيه لاوضاعنا، لاوضاع العالم، لشكل المستقبل. ليه؟ وهي مساله مهمه، فورس دي شوز، قوه الاشياء، وخصوصا قوى الناعمه. اهي قوه اشياء ليست متجسده في شيء، ما فيش، هتلاقيها ازاي؟ يعني القوى الناعمه الميزه اللي فيها انك تستطيعي ان تصنعي تاثيرا مذهلا بكل حاجه عندك من غير ما تكلفك كتير قوي. موهبه واحده ممكن تعمل لك فرق، اختراع واحد ممكن يعمل لك فرق، نموذج واحد في الحكم يعمل لك فرق، نموذج واحد في الخطاب يعمل لك فرق. في حاجات كتير قوي ممكن تأثري بيها في القوى الناعمة. شارع كويس ممكن يعمل لك فرق، بلاج كويس ممكن يعمل لك فرق. عارفه ايه اللي ممكن يعمل فروق كتير جدا؟ وانا بعتقد انه بالتحديات الجايه قدامنا هو كيف يمكن ان تستعملي قوه مصر الناعمه بقوه النموذج، قوه النموذج اللي انت مقبله عليها. يعني انا عارف في الطريقه ظروفنا الاقتصاديه دلوقتي، ما موافق جدا على ان تجمعي شتات امورك بشكل او اخر، وانك تخلي في سنترال فورس، قاعده قوه على اقل تقدير تتحركي من عليها. لكن اعملي قاعده، لكن بصي قدام. من الحاجات اللي كان دايما ماو تسي تونج يقولها، وانا معجب بيه جدا على فكره، كان يقول ايه؟ اقبعوا في خنادقكم وارفعوا رؤوسكم قليلا واطلوا على العالم وتاملوا ثم تصرفوا.
نفسي قوي انه حد يرجع تاني ياخد جيب الكتاب الاحمر ويبص مش لكل اللي قالوا ماو تسي تونج، يرجع يشوف بعض الحاجات اللي فيه. انا شخصيا كنت واحد من الناس اللي بينبهروا بيه على اي حال يعني. اسمح لي نقف هنا ونخرج فاصل عند قوة النموذج. في الفاصل القادم نبحث عن قوة النموذج، كيف يمكن لمصر أن تلعب دورا في بقواها الناعمة أن تستعيد دورها وأن تقود العالم العربي في المرحلة القادمة بقوة النموذج كما يقول الأستاذ هيكل. أهلا بكم من جديد، وهذا الفاصل الأخير في حوارنا الممتد مع الأستاذ محمد حسنين هيكل. أستاذ هيكل، إذن يعني ماذا نحتاج في مصر لكي نعود فنقود بالقوة الناعمة هذا الوطن، أو نقود المنطقة، أو نعود لدورنا للمنطقة مرة أخرى؟ شوفي، خليني أقول لك أولا إنه أنا عايز أحذف كلام أنا شخصيا مش متحمس له أوي، وهو القيادة والريادة. بمعنى لأنه هذه مسألة أنت لا تصنعيها، أنت غيرك هو اللي يصنعها. تأثيرك على الآخرين هو اللي يخليهم يعترفوا بأنك قائدة ويعترفوا أنك رائدة. لكن أنا كل مرة ألاقي في جورنال من الجرايد في مصر لابد أن تعود مصر قائدة، كأن ده قرار. ده مش قرار يا أستاذ، مش قرار يا ستي. هذا موضوع القائد ما يقولش أنا بقود، أنا أتزعم. ما حصلش، عمره ما حصل في التاريخ. أنت تتصرفي كما أنت وبمن أنت، وقيمتك تحدد دورك، وحجم دورك يحدد إذا كان واصل خارج حدوده أو غير قاصر عن الوصول. فعايز أقول لك نحذف من تفكيرنا أننا نقود. نحن أنفسنا بنبني بلد نعرف أنه ينتمي إلى أمة، ويعرف أنه ينتمي إلى عصر وإلى عالم، ونعرف أننا نستطيع أن نكون موجودين فيه إذا لاحقنا وإذا سبقنا في بعض المجالات، إذا ساهمنا. لكن ومكانتنا فيه هتتحدد بمقدار ما نستطيع أن نساهم في صنعه. لكن نحن لا نزعم لأنفسنا أشياء. دي من الحاجات اللي تعرف إيه، إحنا ده كله جاي من موروث ديني إحنا أخطأنا في فهمه، اللي بيقول كنتم خير أمة أخرجت للناس. نحن نتصور في العالم الإسلامي، كان دايما ميتران يقول لي إيه؟ يقول له عندكم هتروحوا في مشكلة كبيرة جدا أنتم. رئيس ميتران رئيس فرنسا، وهو كان راجل مثقف، وكان ضيفي هنا، كان ضيفنا يعني هنا في الأهرام يعني، وقعد ضيفي شخصيا لمدة 11 يوم. لكن دايما يبقى عندكم مشكلة ما لكمهاش حدود. نمرة واحد، أنتم تقولوا أو دينكم بيقول هم من منطقكم، احنا آخر الأديان، فنحن كلمة الحق الوحيدة، كويس؟ الأخيرة. تمام. نحن نمثل آخر مرة تحدثت فيها السماء إلى البشر، فنحن نملك الحقيقة المطلقة. 2، أنتم مطالبون بالجهاد، وجاهدوا في سبيل الله، فالجهاد فريضة عليكم. فإذا كنتم بتتصوروا أنكم الأحسن من كل الناس، وإذا كنتم بتتصوروا أنكم مأمورين بأن تجاهدوا وكل واحد هو الجهاد زي ما عايز، إذن فنحن في مشكلة. فكان بيقول لي انتوا أول ناس اخترعوا حكاية نهاية التاريخ، لأن لما قلتوا إحنا آخر الرسالات خلاص يا سيدي. قول لي في كتب سماوية بعد كده، هو بيتكلم في حاجات تانية من وجهة نظره يعني. لكن أنا فعلا في عندنا أشياء لابد أن تناقش. يوم من الأيام هقول لك على حاجة غريبة قوي، يوم السؤال اللي أنت بتكلميه ده بالظبط بس بشكل محور، كيف يستطيع العرب أن يعودوا؟ السؤال ده جاء مرة، تعرفي إدوارد سعيد؟ طبعا مش كده؟ واحد من أهم المفكرين العرب في العصر الحديث. تعرفي الأخضر الإبراهيمي طبعا، السفير الهايل في الجزائري اللي كان وزير خارجية الجزائر، وهو قطب من أطباء حركة التحرير الجزائري الوطني. جاي يوم الأخضر الإبراهيمي قال لي، بعت لي، وإدوارد كان هنا موجود في مصر، وبعت لإدوارد بيقول إن إحنا العالم العربي داخل في مشكلة كبيرة قوي، ولا بد إن بعض المثقفين أو المفكرين أو المهمومين بالشأن العام، وخلي بالك هو تعريف المثقف ببساطة كده هو حد تتعدى اهتماماته حدود اهتماماته الشخصية يعني. فقال عاوزين نقعد نعمل اجتماعات، فاقترح إدوارد إنه إحنا نعمل اجتماع قبل ثلاثي تمهيدي في لندن، يبقى فيه الأخضر الإبراهيمي
وانا وادوارد سعيد. الاخضر كان عضو في نادي من النوادي، بصفه انه كان سفير هناك في لندن لفتره طويله، فبدأنا نعقد اجتماعات منتظمه، رحنا الصبح كل يوم كده ومن غير جدول اعمال، قاعدين احنا الثلاثه كده، مستقبل العالم العربي اين هو؟ انا اتفلسفت، الاخضر اتفلسف، ادوارد اتفلسف. يومين ثلاثه كده جالنا ادوارد سعيد في اليوم الرابع ولا حاجه، وقال ايه؟ فضوها سيره. مفيش فايده. ليه؟ قال قال مفيش فايده لعده اسباب. السبب الاول، انا لما بشوف بعض مظاهر ما يجري في العالم العربي بقول ان احنا دخلنا في مرحله من ضد التنوير، بشوف مرحله ظلاميه. مرحله. هو كان ادوارد رقيق قوي كان، وما فيش فايده. الحاجه الثانيه ان احنا المال عملنا، وبما فيه انه قال، يعني انا اسف اقول لكم احنا كنا ثلاثه، اسف اقول لكم انه سعر البترول غطى على معنى القيمه او على قيمه المعنى. فاحنا بنتكلم كلام، احنا الثلاثه كده بنتكلم كلام انا لا اعتقد انه هيجيب فايده. ويعني انا مع اني انا كنت متحمس لهذا الاجتماع، لكن انا بحقيقي احنا بنتكلم ونستطيع ان نحلم، لكن قدرتنا على التاثير محدوده. وقال هو حتى ادوارد وقتها قال انه فيما يتعلق بيا، قال لي انت هقول لك حاجه، احنا كنا دايما لفتره طويله قوي كنا بنقول انه المفكر او اللي بيفكر، يعني مش المفكر، انها كلمه كبيره قوي، اللي بيفكر جنب رجل السلطه يستطيع ان يساعد على انه توضيح الرؤى ويسهل مسألة. لكن ده عصر فات، الزمن ده فات، مالرو مع ديجول فات، مش عارف مين مع مين فات. ولم يعد الحقيقه ان لم يعد هناك مفكرين بجوار صاحب السلطه. لا، انا عايز اقول لك حاجه، التفكير لا ينقرض، او مثقفين حتى بجوار المثقفين لا ينقرض. لكن القضيه قضيه انك انت نمرة واحد، لابد ما فيش تفكير إلا إذا كان موصولا بزمن. إذا كنا أنت بتقولي الساعة وبنقول ساعة الزمن، وأنت تفضلتي وتكلمتيني على الساعة الجديدة الاي واتش. طيب، وان انت نايمه عماله تحسب لك ضمادات الدم والقلب والسرعه، انا بخاف منهم على فكره. تتلون وكده. واحد جاب لي هديه كده، قلت له ابدا انه حاجه تبقى جنبي كده بالليل وانا مش دريان وهي بتتحرك بتشتغل، انا ما بقدرش اطمئن، مش عاوزها. فأنت في المثقف لم يفقد دوره، والمفكر لم يفقد دوره. لكن القضية قضية ان احنا عندما انحصرنا محليا قوي، لما سواء بانه والله تصورنا نحن خير الناس، وتصور بعضنا اننا مأمورين بهداية اخرين واحنا المسؤولين عن الجهاد، وتصورات انه احنا مش عارف امريكا هي اللي هتعمل لنا كل حاجه. في حصل حاجه عندنا ان احنا فقدنا عاده او فقدنا ميزه الاعتماد على انفسنا وعلى متابعتنا للزمن وعلى محاوله فهمنا لتطورات العصور. يبقى احنا محتاجين ماذا نحتاج ثوره، انا هو كده، انا بعتقد ان احنا محتاجين ثوره ثقافيه. ثوره ثقافيه بقسوه. هقول لك حاجه، انا بعتقد وبقول لك بامانه، يعني العالم كله بيفوت في ثوره ثقافيه. انا عاوز ثوره ثقافيه تعمل ايه؟ عاوز ثوره ثقافيه تحط لي صحيح الدين، من غير الكلام الكتير اللي بيقولوا لي كلام حرام عليهم الحقوق بالدين. عايزها تحط لي جنب صحيح الدين صحيح التاريخ، لانه لا يليق ان احنا نقعد نزيف التاريخ كما نشاء لكي يوافق عقائدنا. وصحيح العلم اي صحيح العقل، الثلاث حاجات، صحيح الدين وصحيح التاريخ صحيح التاريخ وصحيح العلم. اذا لم نضع هذه الاشياء الثلاثه، انا عارف ان بعض الحاجات اللي فيها هتعمل لنا صدمه، او يعني مش الناس مش عاوزه كده، الناس عايزه اما حلقات ذكر او عاوزه حاجات تقول طب واخرتها ايه طيب وبعدين زي ام كلثوم وانه مش بس من يقود هذه يا ريت ام كلثوم شو حاجه بتتكلمي على قيمه بديعه. اهي دي كانت اكبر قوه مصر الناعمه. ده حقيقي. يعني عايز اقول لك انه ده حقيقي. ام كلثوم
كانت اقوى فرقه في كتيبه قوه نصر الناعم. طيب تقولي هقول لك الناس عندها جرأه مرات. يعني مثلا هقول لك حاجه، كاري رئيس اساقفه كانتربري السابق، مش الحالي ولا اللي قبليه، اللي قبليه روان، متاسف، كاردينال روان بيقول ايه؟ بيقول انه شايف في دعوات حتى للالحاد. فهو بيقول ايه؟ وقف يقول، ده رئيس اساقفه كانتربري، بيقول المسيحيه اصبحت قويه جدا الى درجه انها تستطيع ان تستغني بالاخلاق عن المعجزه. اذا كان بعض الناس في التفكير الحديث بيقولوا المعجزات دي منافيه للعقل، شيء كويس قولوا كده. لما يقول لي انه حتى القوه الاخلاقيه المسيحيه تستطيع ان تستغني، وهو سمى كده، عن الميلاد المقدس. الميلاد المقدس هذا مساله في الاديان، مساله ما حدش نقدر في المسيحيه. اصبحت الاخلاق، قوه الاخلاق بيقول اهم انه قوه الاخلاق المسيحيه وتركز القوى المسيحيه. خلي بالك انه في ميزه مهمه قوي حصلت في الكنيسه الكاثوليكيه. لما سان بيتر راح في روما، الفكر الاغريقي واليوناني كان موجود. فاللي حصل انه الفكر المسيحي تلاقى بشكل ما مع الافكار الاغريقيه، مع الفلسفه الاغريقيه، والنتيجه ان بقى عندك في تراث، سيبك من التراث الكنسي، لكن بقى في تراث ثقافي مسيحي قدر ياخد الدين ويضع جنبه الفلسفه. ياخد اللي جابي سان بيتر وما يلاقيش ممانع مع اللي جابي ارسطوطل. قدر يحط السيد المسيح مع ارسطوطل، ما فيش تناقض. لا يمكن. انا اذا كنا يعني هل ده بقى يعني نرجع تاني، من يقود هذه الثوره الثقافيه؟ من يقود هذه الثوره الثقافيه؟ those who dare، الذين يملكون جسارة انهم لا يناقضوا الدين. انا عارفه المشكله اللي عندنا باستمرار انه في اجتراء لا لزوم له على الدين، اللي عند بعض المفكرين اللي تصوروا انه مصلحين فييجوا يزودوها في الكلام عن الدين. في كلام انا لما اجي اقول صحيح التاريخ في حاجات احنا بنقولها لابد ان نحاول تأويلها بالمعنى الرمزي. ابن رشد، من اول ابن رشد الشيخ محمد عبده، مش عاوز اتقل عليكي وعلى الناس يعني، لكن الناس وجدوا انه الدين هي رسالة الله، العقل هو منحته العظيمة للإنسانية، التاريخ هي ما جرى في العلاقة ما بين الإنسان والعقل على مر الزمن، على مساحة الزمن. كان دايما ديغول يقول إنه التاريخ هو ظل الإنسان على الجغرافيا. صحيح. أنا مش شايف إن في تناقض، كلها موجود لها في إلهام موجود اداكي ده كله. لكن المسألة اللي قالها ابن رشد إنه وابن محمد عبده، إنه هذه كلها لها مصدر واحد ملهم وعظيم وسامي وقادر. من يجرؤ يا أستاذ؟ من يجرؤ؟ بقى استنى ما أكمل لك اللي بيقولوه ده. بيقول لك إنه هذا كله يمكن يتعارض مع بعضه، لأنه كله من مصدر واحد، العقل، الدين، أو الدين، صحيح التاريخ، صحيح العقل، كله موجود بهداية واحدة، ولا بد أن نفهمه على هذا الشكل وأن نفسر. وإذا فسرنا قد نلجأ للتأويل، والتأويل هنا ابن رشد والشيخ محمد عبده. تقولي لي من يجرؤ، من يفعل هذا؟ أنا بعتقد شوفي إيه، ما فيش حد هيعملها لوحده، لكن الناس، أنا بعتقد إنه سيب الأفكار تطلع، سيب الناس تكلم، ما تخوفيش حد. لما حد بيقترب من الدين أنا عارف يعني بيرجم. لو حد اقترب من التفسير، لو حد اقترب من الاجتهاد، لو حد اقترب من تصحيح بعض المفاهيم، يعني عارفه ايه؟ لانه هنا انا بعتقد انه في دور سلطه الدوله، مش عشان تخش تدخل، لكي تقيم الحدود بين بالضبط ما هو لله بالدين، وما هو للناس بالعقل، وما هو الحقيقة بالتاريخ. انت ما فيش تعارض من هذا كله، لكن التعارض بينشأ من حاجتين: غلبة الصوت العالي وخوف الناس في ظروف التراجع والتقهقر. افتكري مصر، ارجعي اقري كتاب اللي كاتبه الدكتور
الطويل توفيق الطويل في جامعه اسكندريه، كان الله يرحمه بقى، لكن كان كاتب كتاب على مصر قبل نابليون 80 سنه قبل نابليون. مين حكمها؟ الطرق الصوفيه. والطرق الصوفيه مش بمعنى التصوف، الطرق الصوفيه مع الاسف الشديد بمعنى الذكر والشيخ وياخد طريقه واللي جاي. مش انا قلت لك مره، انا اول مره زعلت فيها من والدي، اتخانقت معاه، مش اتخانقت يعني، رفضت. شيخ الطريقه الحميديه الشاذليه كان جاي بيزور جدي، وقال ميه الوضوء بتاعته مقدسه، فجايبين لي ميه الوضوء بتاعت الشيخ الشاذلي وبيقولوا لي اغسل وشي بيها، وقلت مش هعمل كده واتضربت على يومها. اسف اقول لك. طيب في هنا المجتمعات اللي احنا اتربينا فيها، عارفه ايه؟ هنا محتاجين اولا جهد الثقافه، ثوره ثقافيه. محتاجين الدوله التي تفهم الدين وعلاقته بالتاريخ وعلاقته بالعلم الصحيح كله فيه، تفهم العصر. وهو ده عارفه ايه التحدي اللي قدامنا. واي حد يتكلم غير كده بيتكلم كلام فاضي يعني. بعتقد التحدي اللي قدامنا هو اللحاق بالعصر. هل المثقف المصري قادر ولا اصابه ايضا ما اصابه؟ شوفي، في ناس في مصر عندها استعداد، لكن المشكله واحد مدارس التخويف، مدارس الترهيب، مدارس الغوايه، مدارس حاجه هامه ومساله مهمه جدا. سلطان الاغلبيه الكاسحه بيخليكي اي حد واقف انا اخش في خناقه دي، انا فاضي اخش، ما اقدرش يعني. انت عارف في حاجات هقول لك. احنا مره واحده عملنا كاريكاتير في الاهرام زمان، عمل صلاح جاهين والله وانا ما كنتش شفته، على واحد من رجال الدين المشهورين في ذلك الوقت. طلعت دعوه بمصادره الاهرام، بمقاطعه الاهرام، وانا في يوم من الايام لقيت توزيع الاهرام، وده فين كمان كان في تنوير، لقيت توزيع الاهرام فقط تلته، ولقيت مدير توزيع الاهرام جاي لي بيقول لي ايه صلاح جايين هيودينا في داهيه. وانا جالي سيد جلال كان نائب وقتها وكان داخل في الاوساط دي كلها، وقال لي هجيب لك الراجل المعي ده ونصطلح. انا كنت عاوز اصطلح، كنت هموت اصطلح عشان ارجع توزيع الاهرام. انا خايف منه وهو خايف مني، هو خايف من لختي بعبد الناصر وانا خايف من المصيبه اللي عملها لي في توزيع الاهرام. لما جالي سيد جلال بيقول لي ايه رايك اجيبه لك؟ قلت له من فضلك هاتوه، لانه خلي بالك انه تخويف يعني ثوره ثقافيه. الثوره الثقافيه ملامحها ايه؟ احنا كنا بنتكلم فيها غير صحيح. اول حاجه ان تفهمي عصرك، وان تفهمي زمانك، ان تفهمي عقائدك على النحو صحيح، ان تفهمي تاريخك على النحو صحيح، ان تفهمي بعقلك طبائع العصور على النحو صحيح، ان تجدي نفسك مكانا. لا يمكن. احنا لا حساب لنا في العالم. لما اقول لك ان احنا دخلنا على ترابيزه عمليات واحنا مش عارفين مرضى بايه، وفي دكتور اخر بيقنعني ان هو على جنيه ومنيمني على الترابيزه ومديني مخدر وفات ماسك مشرط العب من اخونا البغدادي اللي ماسك سكينه وبيذبح الناس، ما اعرفش بيعمل ايه. حضرتك كنت بتتكلم على دور الدوله، دور الدوله باي شكل في التعليم ولا في مجالس معينه؟ نمرة واحد اذا كانت الدوله هي الموجوده في هذه اللحظه صانعه جدول اعمال. خلي بالك ان احنا في العالم النهارده هناك جهات بتديكي جدول اعمالك. انت كنت بتتكلمي على مراكز البحث العلمي، اليس غريبا ان احنا قاعدين جدول اعمالنا كله الثقافي والفكري من الخارج يقولوا صراع الحضارات؟ خلاص كله صراع الحضارات، نهايه التاريخ كله نهايه التاريخ. حقوق الانسان تبقى حقوق الانسان وحقوق بس ده حق يراد به باطل. الاولين اجتهاد قد يثبت قد يصح او لا يصح، الثاني حق لكن بيستعمل ضدك في حملات. بس انت كمان اللي بتدي السبب، انت بتدي السبب. فانت تقولي دور الدوله تشجع مراكز البحث، مراكز بحث وطنيه. ما عنديش انا ما دخلت هذه اللحظه كان عندنا مراكز اتثابت بشكل او اخر. محتاجين النهارده الى مراكز بحث حقيقي تطل على العالم بعيوننا وليس بعيون الاخرين. محتاجين
تشريع، محتاجين بلاش تشريع، محتاجين بالتقنين علاقتنا بالعالم، محتاجين اطلاق حريات يستكشف دون ان يكون اول حاجه في الاستكشاف. اي حد فينا بيبتدي يفكر اولا قائمه الممنوعات اللي مش عاوزها، صحيح. وبعدين يبتدي يفكر يا ستي انا عاوز اعكس، عاوزه يفكر ومش عاوزه يحس ان في ممنوعات، وما عنديش مانع انه يغلط، وما عنديش مانع حتى انه يعني ايفن يوصل لاي حد. انا ما فيش حاجه اذا كل ما هو صلب، كل ما هو حقيقي يستطيع ان يتحمل ثقل الحقيقه. الكارثه الكبرى هو الهرب من الحقيقه. انا بعتقد انه الدوله تستطيع، الدوله العصريه الحديثه اللي انا بامل انها تبني في مصر، تستطيع ان لا تقف عائقا بيني وبين الحقيقه، لا تخفني بالسلطه او بمظاهر السلطه او باي حاجه تانية، في سبيل ان افكر بحريه. مش عايز المحظورات تسبق المطلوبات. في مطلوبات كتير قوي، في فواتير كتير جدا مستحقه للزمن والعصر. ما تجيش تقولي لي عاوز دوله مستنيره، مش عاوز الدوله الاقطاعيه ولا الدوله السلطويه ولا الدوله احنا قدام دوله بتعالج اشياء كلها غير مرئيه. هل مثلا بجوار مجلس العلماء اللي أسس مؤخرا وممكن يكون عنده حلول لمشاكل مشاكل حقيقية واقعية، هل احنا محتاجين مجلس فكر؟ ما احنا اتكلمنا فيه. احنا محتاجين فكر، محتاجين مجلس فكر، محتاجين انه ما يبقاش مصري بس، محتاجين يبقى عالمي، انه عربي، محتاجين صله بالعالم اكتر. والله انا ما عندي مانع. اما احنا لما جينا زمان، اما انا عزمت مثلا سارتر وبوفوار يشوفوا عبد الناصر، في ناس كتير زعلوا، لكن انا كنت راغب جدا. شوفي ايه تعالي شوفي احنا عملنا ايه. يعني انا اسف اقول ده، لكن انا في الاهرام حاولت قدر ما استطيع ان اعزم العالم يجي مصر. عزمت واحد مارشال زي مونتجومري لكي يجيء بفكر عسكري. عزمت اسمعي العالم. عزمت سيمون دو بوفوار وسارتر تسمعي حاجه تانية. حكايه ان ابقى قاعد بشوف بس سياسيين وبشوف بس زوار مش عارف ايه وبنك الدولي. اقول لك حاجه غريبه قوي، احنا محتاجين الى يوم من الايام بشوف لورد هيوم رئيس وزراء انجلترا، بعدين احنا ماشيين قال لي محمد اقدر اقول لك رساله تنقلها الرئيس ناصر على صوت العرب. ايه؟ قال لي مزيكا اكتر وخطب اقل في صوت العرب. يا سلام. يبقى كده على طول في حياتنا مزيكا اكتر وخطب اقل. خلاص. يعني في هذا النظام العالمي اللي بيتشكل بشكل مختلف، هل لمصر دور مهم في المرحلة القادمة ولا مصر بتستعيد قواها ببطء؟ حتى بدي اقول لك، اذا قلت ان عندها دور مهم ابقى بالغ، واذا قلت انها بتستعيد قواها مفيش. عايز اقول لك ايه، حياتنا ليست اولويات. بمعنى تقولي ايه، انا هاكل اولا ولا اشتغل اولا؟ تعملي كله في نفس الوقت. بمعنى انه هل هروح اشوف ولادي في اللحظه دي ولا هروح المسرح؟ عارفه ايه، مفيش جدول اعمالك واهتماماتك ليس مرتبا بهذه الطريقه. بمعنى انك وانتي بتستعيدي قواكي وبتشتغلي لم قواكي، انت تصنعي نموذج في استعاده العافيه ويؤثر ويفيد. وانت بترتبي امورك وانت بتحاولي تعملي ثوره ثقافيه في البلد، انت تؤثري في جواكي وبالبره. بمعنى انه كل المهام اللي ممكن تقومي بها في محاوله استعاده فكره الدوله الجديده، مش دوله وستفاليا، مش الدوله اللي بيهمها بس مجرد سيادتها والحدود وسلطتها داخل سيادتها، لا، الدوله العايشه في العالم والمتحركه اللي بتاثر عليها ذا فورس دي شوز على راي سيمون دو بوفوار. انت هنا محتاجه دوله بالدرجه الاولى تعيد صلتك بالزمن، تعيد صلتك بالعصر، تلحقي القطر اللي بيمشي ده بيتحرك، مش الامم المتحده اللي حضرتك كنت فيها. يعني كل اللي احنا لحظه التشكيل ما بين سقوط عالم او نزول عالم
وارتفاع اشياء اخرى بتتحدى النظام الدولي وهتيجي بتمثل المستقبل. في هذه اللحظه انت كنت بتقول ازمه، انا بقول لك الازمه وانت بتقولي كنت بتقولي الكلام ده كله. الازمه فرصه، والازمه تستطيعي في الازمه وفي لحظه السيوله وقبل ان تتصلب الاشياء انك تعومي في وسط الميه. اذا استنيت لما يبقى الجدار صلب راسنا هتتكسر. واحنا مش عايزين راسنا تتكسر، وانا هذه فرصه يجب ان تتنبهي تعملي زي ماو تسي تونج، ارفعوا رؤوسكم وانظروا الى احوال العالم حولكم تأملوا. ولا نبقى في الخنادق. ما بقول لك ارفعوا خلاص. ارفعوا رؤوسكم. استاذ انا بشكرك شكرا جزيلا، دايما ببقى سعيده في لقائي مع حضرتك والملايين الحقيقه بيبقوا سعداء. لا اكيد انا متاكده. اي هوب امل، لكن يعني ما انا بشكرك شكرا جزيلا على لقاء قريب باذن الله. ربنا يحفظك. واشكركم اعزائي المشاهدين، دي كانت اخر حلقه في هذه السلسله. نتوقع باذن الله ونامل ان نلتقي بالاستاذ مره اخرى قريبا باذن الله. وهذه لميس الحديث، تحييكم تصبحوا على خير.